واحد داكشي المشكل. الناس راه الاغلبيه ديال الناس اللي كيكونتاكتيوني وكيعطيوني الحالات ديالهم، تيقول لي ها انت شوف درت كومبين ما خدماتش. شنو السبب الفشل ديالها؟ هو الخوف. وكملاحظه ملي كنقولوا هنا ملي لازتي انستغرام وبغيتي تارجيتي انستغرام، وملاحظه مهمه جدا تقيدوها ودير عليها شي 4 ولا 5 ديال الدورات هكا بالاحمر باش ديرها في بالك. مهمه جدا. لما كنمشي بعفويه وكندير داكشي كيف ما كنديروا انا في الخدمه ديالي، فيما كطيح شي فكره كنزيدها لكم، فيما كنتفكر شي حاجه كنزيدها لكم، داكشي بعفويه فهمتي، اللي عندي في دماغي فهمتي كيخرج كيتسرسب فهمتي، وكنخدم لكم الاكونت باش ما تقولوش راه مخبيين شي حاجه. لا. المهم هذا هو البرودوي ديالنا اللي غناخذوه تيست. هاد اللي هادي ديال الفيشينغ تارجيتين بعدا باش نبدا لكم زعما. تارجيتين ماشي شي حاجه جيني كما قلت لكم في الاول، ملي كنجيبو شي ميديا باير اللي غادي يبقى يدير لنا الادز، ما خصوش يكون شي واحد جيني، شي واحد عبقري يبقى يفكر لنا ويجبد، يكون شي واحد نابغه. لا داكشي فهمتي بحال تقول السهل الممتنع، داكشي ساهل فهمتي. خصك تكون انت ما تكونش متعصب في راسك، تكون خايف، ما يكونش عندك الخوف، تكون فهمتي فليكسيبل بشويه عليك، تقلب على التارجيتين بشويه عليك، ديك بحال اللي كتلعب. واحد داكشي المشكل. الناس راه الاغلبيه ديال الناس اللي كيكونتاكتيوني وكيعطيوني الحالات ديالهم، تيقول لي ها انت شوف درت كومبين ما خدماتش. شنو السبب الفشل ديالها؟ هو الخوف ديالو. الخوف يا اما الخوف من البادجيت، تقول لي خايف نخسر الفلوس، اش كيدير بلاص ما دابا انا كنقول له اخي راه خصك تمشي دير كومبين وغادي خصك دير فيها مثلا 30 ادسيت ولا 20 ادسيت، المينيموم واحد 15 ادسيت. هاد 15 ادسيت وشوف واش يخدم لك فيها شي وحده. الا بغيتي كومبين تشوفها واش ناجحه ولا ما ناجحاش. واش يدير يقول لك انا ما عنديش بيدجي، انا ما قادرش نخسر بزاف فلوس، راه درت غير 4 الادسيت وانت شوف النتيجه وهادشي راه ما خدمش ليا. نقول له راه بطبيعه الحال ما يخدمش لك، راه انا قلت لك 15 20 ادسيت. المشكل البيجي ما خصكش تخاف منه، الا كنتي كتخاف من الفلوس وما عندكش بيجي كامل ما خصكش تلاح لهادشي. خاص يكون عندك الفلوس اللي وباي ذا واي السؤال اللي مازال نسيت ما نوطيتوش، نوطي هنا باش من بعد نرجع نهضر عليه. بادجيت ستارت، البيدجي اللي خص بنادم باش الواحد باش يبدا الاي كوميرس. المهم من بعد ونهضروا عليه. شو كتلقى المشكل اللي عنده ولا شري كومبين ما خداماش. في السبب الرئيسي عند 93% هو الخوف. خايف ما كيديرش داكشي كيما خصو يدار، تيدير داكشي كيف ما هو قال له عقلو باش ما يخسرش فلوس بزاف، باش ما عرفتش اللي تقول له دير انتريس في ادسيت وحده، تيقول لك لا نجمعهم كاملين نعطيهم انا غير $3 $7 بزاف عليا. شوف انا كنعطيك القوانين كيفاش البلان خدام، كيفاش داكشي خدام ليا. الا درتي داكشي كيف ما قلت لك انا بالحرف، ديك الساعه اجي يسولني يقول لي علاش ما خدام. ملي كيسولني شي واحد تيقول لي كلكام داير 4 الادسيت، تقول لي انت راه درت داكشي اللي قلتي لنا ما خدم، ما كنجاوبش، كنخلي له فيو كنقول له اسمح لي اخويا ما غاديش نجاوبك لانك ما درتيش داكشي اللي درت. ملي دير داكشي اللي قلت لك انايا، هذيك الساعه ممكن عندك الحق حتى تعاتبني، ماشي غير جي عاتبني قول لي علاش ما خدمش، وكاع ونمشي معاك خطوه بخطوه ونشوفوا فين عندك مازال المشكل. ونمشيو نيشان نحاولوا نكريو الادز. هذا هو الادز ماناجر ديالي. غادي كنفتح لكم الادز ماناجر ديالي، غادي ندير لكم داكشي خطوه بخطوه. في سكيلين تشوفوا راني فتحت لكم الكومبين ديالي نيت اللي متلوقه وفيها السيلز وفيها الارقام وفيها ستيتس، وغادي تشوفوا فيها داكشي كما هو البروداكت مطلوق، دايز عليه يومين، الريزلت كي دايره، كيفاش غادي نسكيلي، كيفاش غادي نقتل الادز. صافي. اول حاجه غنبداو بها كدير كرييت كومبين. ندير مثلا هنا تيست هنايا خصنا نديرو كونفرجن. بي في كونفرجن بزاف الناس يقول لك واش ندير بي او ندير كذا ندير كذا. شوف انت راه كدير الاي كوميرس، شنو خصك الناس يدخلوا الستور ديالك يشريو. الو غدير كونفرجن وندير اوبتيمايزيو، نديرو اوبتيمايز بير بيرتشيز. اوكي. ادسيت شنو ما كان تيست ادسيت مثلا. اد نيم مثلا. دابا انا لقيت البرودوي عندي بزاف لي فيديو غادي نخدم عليهم، ولا يلاه عندي فيديو واحد غادي نسميه فيديو 1. التسميه ديال الفيديو اللي غادي نخدم به مثلا انا الاد غادي ندير فيها فيديو. صافي كندير تيست مثلا. تيست غاديش ندير تيست، غادي باش نديرو داكشي كما كنديرو انا فهمتي. غنحاول ندير مثلا
المهم ناخذ هذه، كنحاول نشد السميه ديال كنشد السميه ديال البرودوي كنديرها هكا في شبلو. انا عارف راسي مثلا البرودوي غادي نتيستيه في يو اس والنوع ديال الاد ممكن نديرو ويب سايت كونفرجن باش نديرو هذا كونفرجنز صافي. كنديرو سيف تو درافت. نحي هذه كنت ديجا درتها باش تيستي واش عندي خدام مزيان ولا لا. المهم هذا ندير ايديت تما كما كتشوفوا كونفرجن. غندخلو للكومبين Your internet connection was lost. Some of your work may not be available. الويفي مشى كنظن المدام قاصت البريز ديال الويفي. غادي ندير بوز نمشي نشوف غير الويفي مالو ونرجع لعندكم. استسمح الويفي كان تقطع مشيت قديتو. نرجعوا للموضوع ديالنا. قلنا الاد سيت هو اللي فيه التارجيتين، هو اللي فيه الاوبتيمايزيشن، هو اللي فيه كلشي. اول حاجه كنشوفوا هنا هو لان الاد اكونت هذا اللي خدام به مازال جديد، مازال ما فيهش بيكسل. خصنا نكريو واحد بيكسل. باش تكريي بيكسل جوج بيكسلز هنا تكاين غادي تدخل. ديجا انا فتحت الباج هنا هي هذه. داكشي ساهل ماشي شي حاجه صعيبه. كرييت بيكسل بلا داي فيس بيكسل مثلا نسميوه ولا كنت لا كان يكون عندك هذا الاكونت هذا غادي تجربو في واحد جينيرال ستور مثلا وتقدر تسمي اي سميه تسميه بداك الجينيرال ستور ديالك، ولا تسميه ولا ديرو مثلا جينيرال ستور تيستينغ باش تعقل على داك البيكسل، لان يكون عندك الاكونت اخرين فيهم بيكسلز اخرين، وباش ملي تكون خدام ديما تبقى تعقل على البيكسل وتعرف ديالش من اد اكونت وتعرف واش من ستور انت حاط. صافي دير كرييت. البيكسل بعجاله بالناس اللي ما كيعرفوش بيكسل هو ساهل ممكن تقلب عليه. نقول لكم بعجاله واحد الكود كيعطي لك الفيسبوك باش كتحطو في باش كتحطو عندك في باش عندك في الستور، باش هو كيبقى يتراكي يتبع الناس اللي صيفط لك الترافيك اللي صيفط لك ويشوفوا شنو دار باش يبقى اوبتيمايزي على الحاجه اللي بغيتي انت. مثلا الناس صيفط لك واحد مثلا 1000 فيزيتور دخلوا كاملين شافوا البرودوي، مثلا 100 منهم داروا اد تو كارت. انت كتمشي على الفيسبوك ممكن تقول له شوف دوك 1000 فيزيتور اللي شتي مثلا دخلوا غتبقى توبتيميزي غير الناس اللي داروا الاد تو كارت، تبقى تجيب لي هو كيشد لك دوك الناس اللي جابوا اد تو كارت وهو عنده البروفايلات ديالهم عارفهم شكون هما. كيحاول ملي كيوبتيميزي يعني كيجيب لك ناس كيشبهوهم في الوصفات، يعني كي عندهم نفس التارجيتين عندهم نفس الايج، كيمشي كيجيب لك ناس اللي كيكونوا طبق الاصل ديال هذوك الناس اللي داروا لك اد تو كارت، ولا كتقولوا الناس اللي داروا مثلا بيرتشيز. ملي كتكري بيكسل كدير مانيالي باش تانستاليه انت راسك. فينو الكود. صافي ندير كونتينيو صافي وخرج كاع من هنا. هادشي جديد، هادشي نورمالمون ما كانش شحال ما كريتش بيكسل. باتي غاد learn how Facebook translation should that event. By adding events, we enable Facebook to show ads to people likely to take a specific action, which we can do. كنظن خصنا نورمالمون هادشي مكانش كان بار ديفو view content search initiative to code. خصنا يتراكي لنا اي ايفنت كان. صافي دير دون. البيكسل ديالنا هو هذا، ها هو هنا فوق هنا في هاد البلاصه هادي. نشدوه نديرو كوبي. خصنا نمشيو للستور ديالنا نرجعو للسيتينغز نجي اونلاين ستور بريفيرنس.
هاي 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 كتجي هنا فيسبوك بيكسل، كتحط بيكسل هنا، كدير سيف جوجل اناليتيكس اكونت. هنا الا بغيتي دير جوجل اناليتيكس باش ملي تدخل جوجل اناليتيكس تبقى تراكي الناس، تشوف الناس اللي في اتو كارت فين هما، الناس اللي في زعما شحال من واحد كاين في اتو كارت، شحال من واحد كيشوف برودوي، شحال من واحد شرا، شحال من واحد باش كونتاكت انفورميشن، تبقى تراكي تشوف الناس منين اش كيديروا. ممكن كتحط الكود هنايا. هاد البلاصه هادي ما عرفت مزال واش شرحنا عشي ياك. ديت هوم بيج تايتل المهم دبروا راسكم مع داكشي ساهل. خلينا نرجعوا للمهم والمعقول. ان اكتياليزيو باش يبان لينا هنايا، يبان لينا البيكسل اللي كريينا. we just create to see the pixel that we just create. لا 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 لا. بالنسبه للناس اللي كيسولوني باش نبداو، واش نبداو باللينك ليكس زعما اوبتيميزيو اللينك ليكس ولا الاتو كارت ولا البيرتشيز، بداو بيرتشيز نيسان. ما عندكمش لاش دير اتو كارت، ما عندكش دير لينك ليكس، ما عندك لاش دير اي حاجه اخرى. واخا بيكسل جديد اولينس جديد كلشي جديد، دير بيرتشيز. وكاينه واحد الحاجه اخرى اللي ديروها، انت درتي بيرتشيز ملي كتهبط لتحت الباج مره، انت كدير اوبتيمايزيشن اند ديليفري، عندك هنا كونفرجن كتخليها، كدير هنا اوبتيمايز فور بوت لينك كليكس and conversions if optimization for just conversion doesn't get enough results. ملي كتكون شي هادي اش كتعني كتقول له عندنا برودوي انت جديد وعندنا كلشي جديد ومازال ديالها طالق الادز، الناس كيكليكيو على اللين كيدخلوا عندك ستور، ولكن فيسبوك مازال ما جات حتى شي بيرتشيز باش اوبتيميزي عليها، كيبقى غير يصيفط لك الترافيك. ملي كتكون شي هادي اش كتقول له بيد ما جاو بيرتشيز اللي هي الكونفرجن اللي كان اوبتيميزيو عليها، اوبتيميزي لينا على اللينك كليكس، يعني الناس اللي كليكاو تبقى اوبتيميزي لنا، تجيب لنا الناس اللي حنا بما بيد ما جبنا حنا الناس بيرتشيز اللي نجيبو في حالهم، غنبقاو حنا جايبين ديجا اللينك كليكس الناس اللي دخلوا. يعني خصنا نجيبوا الناس اللي كيدخلوا، اللي على الاقل الناس اللي كيمشيو كيديروا لينك كليكس. المهم هذا هو الشرح اللي ممكن نعطيو. ممكن اللي بغى يقلب راه هنايا راه كلشي مشروع، درتي غير هكا ودرتي لينها وكلشي مشروع، حاجه خطوه بخطوه كلشي مشروع. خاصنا غير يتعلم شويه، يقرا ويدير ريسيرش، بلا ما تجي تقول لا هذه مازال خصها تشرح وهذه خصني اللي يشرحها لي وهذه خصني نشرحها. نجح خصك تحيد هاد العقليه ديال خصو شي واحد يجي يشرح ليا. نوليو نرجعوا الفوق ونهبطوا شويه بشويه دوكا. هنا كنختار البيرتشيز كما قلنا. هنا البيدجي على حسب كل واحد واش باش يقدر يبدا. المهم انا باش كنبدا كندير مثلا 7.99 ولا مثلا 7 ونص. كل مره شنو كنرمي، نحاولوا نبداو مثلا 7.53 ولا تقدر تبدا ب5 كاع، ولا تقدر تبدا ب6. لكن الا كانوا عندك انتريست كبارين زعما بالاحسن واحد يبدا ب7 ونص 7 وشي حاجه، لانه 5 ما كتجيبش الترافيك بزاف، يعني ما تقدرش تحكم على الانتريست زعما واش وينينغ ولا ماشي وينينغ من بعد 24 ساعه. هنا كنختاروا البيجي كما شفنا. هادشي كنخليو خاوي كوستم اودينس. هاد الكوستم اودينس هذا ملي كيكون عندنا شي كوستم اودينس ديجا مكريينو، شي كوستم اودينس مثلا بحال الناس اللي جاو داروا اللي دخلوا الستور مثلا داروا لينك كليكس، ولا الناس اللي داروا اتو كارت، وهذا بغينا نديروا لهم مثلا ريتارجيتين ولا اللوكاليكس. مثلا عندنا اللوكاليكس ديال الناس اللي فيزيتور، ولا اللوكاليكس ديال ديال مثلا البيرشيس ولا شي حاجه. هنا كنتارجيتيهم. هذه ماشي دابا، حنا مازال دابا كنديروا كومبين ديال انتريست باش كنتيستيو البرودوي. هنا كنختاروا واش مان وومن. هادشي نقدروا نخليهم من بعد. الا كنتي عارف البرودوي اللي من واش للرجال ولا للنساء اختارها من دابا. بالنسبه للايدج، الا كنتي على حسب البرودوي شفتي مثلا عندك شي برودوي ديال الشارف ديال الناس الشراف، راه كتحاول تختار ايج كبيره. البرودوي اللي هي ديال الناس الصغار تحاول تختار ايج صغيره. ما كانش عندك حتى شي فكره، ما قدرتيش تخرج بشي خلاصه، عندك يا اما تخليها هكا بار ديفو، ومن بعد ملي كيجيو السيز وكتشوف شكون شحال الفئه العمريه اللي كتشري، وكترجع عاد كدير ايديت كدير الايديت الكومباينز القدام كتقاد ليهم الايج، والكومباين الجداد كتمشي للايج على حسب الريزلت اللي لقيتي.
فحاجه الطريقه الثانيه الا كان عندك شي برودوي في شي نيتش معين وانت ما عندك حتى شي فكره داك النيتش شكون الفئه العمريه اللي مهتم به، كتمشي للاودينس انسايت اللي كتمشي للاودينس انسايت تبقى دير ريسيرش على داك النيتش وكيعطيك هنايا الفئه العمريه اللي مهتمه وشكون شكون اللي مستحوذ على هذا النيش من الفئه العمريه والجنس. ما كنتي عارف حتى شكون مثلا بحال الفيشينغ تقدر تقول ما عرفتش الفيشينغ انت تقول كاين اللي يقول لك لا غير الرجال اللي كيصيدوا، كاين اللي يقول لك مثلا غير النساء كيصيدوا، نقدروا نستهدفوهم بجوج ما تعرف يعني باش تحيد الشكوك كاملين كتجي اودينس انسايت. نبداو دابا نخدموا في اودينس انسايت وكتبقى تقلب على داك النيتش وكيعطيك ديزانفو اكثر على شكون واش النساء ولا الرجال والفئه العمريه. ديتايل تارجيتين وهادشي كامل دابا هادشي شرحته بعجاله حنا نرجعوا له لان خصنا نمشيو الاودينس انسايت باش نديروا الريسيرش ديالنا ونجيبوا الانتريست اللي غادي خصنا نستهدفوا. هنا كونيكشنز اد كونيكشن هادشي كامل كنخليوه ما عندنا ما نديرو به. هادي الا بغيتي تدخل ديك الباج اللي ديجا عندك شي باج وبغيتي تارجيتي الناس ديالها ولا شي باج وبغيتي دير اكسكلود الناس اللي كاين في شي باج ولا شي حاجه بحال مثلا اكسكلود بيبل هو لايك بيج ولا شي حاجه. ما تدخلوا هادشي هذا كامل غادي تفهموه بسيط جدا. هنا البليسمنت هو فين غادي يبان لينا الاد ديالنا، واش غيبان لينا في الموبايل والديسكتوب، واش بغيتو يبان في الجنب، بغيتو يبان في نيوز فيد، بغيتو يبان في انستغرام، بغيتو يبان في ماسنجر ويريفر بغيتو يبان. في التيستينغ شنو كندير انا شخصيا واللي كنصحكم ديروه ما تبينوا حتى شي بلاصه اخرى من غير هنايا النيوز فيد. غادي نحيدوا اي حاجه اخرى، نحيدوا حتى انستغرام كاع، نحيدوا انستغرام، نحيدوا ماركت بليس، نحيدوا رايت كولم، نحيدوا انستنت ارتيكل. انستغرام ماشي ضروري تحيدوه، الا بغيتو ممكن تزيدوا هنا انستغرام فيد مزيانه. الا خليتو انستغرام فيد حتى مزيان. كاين شي برودويات كيخدموا في انستغرام اكثر ما انهم كيخدموا في فيسبوك. وكملاحظه ملي كنقولوا هنا ملي لازمتي انستغرام وبغيتي تارجيتي انستغرام، وملاحظه مهمه جدا تقيدوها ودير عليها شي 4 ولا 5 ديال الدورات هكا بالاحمر باش ديرها في بالك. مهمه جدا لما كنت تارجيتي انستغرام. هنا كتجي الاد كوبي ديال الاد سيتينغز. هنا تيعطيك تختار البيج كما وريتكم قبيله اختاريناها، وهنا كيعطيك تختار انستغرام. يا اما كيعطيك يا اما كتختار الانستغرام بيج، ويا اما تيقول لك يستعملوا لك السميه ديال البيج هنا كسميه ديال انستغرام اكونت. الا ما كانش عندك انستغرام اكونت ما كنتيش منينكيه. الا ما كنتيش مدير هذا الانستغرام اكونت مكري انستغرام اكونت ريل انستغرام اكونت وملينكي وبغيتي تستعمل غير سميه الباج باش يطلع لك الاد ديالك، هذه فكره حاولوا تفاداوها. لانه الا درتي هذا البلان هذا وما درتيش انستغرام اكونت ولينكيتي، البيرشيس كتكون ديما غاليه، داكشي كيكون غالي ومن الاول غادي تسد الكومبين ديالك. نصيحه فهمتي كتبها وديرها في السطره فين ما تبغي تارجيتي في انستغرام، لا انستغرام ستوريز ولا انستغرام بوز فيدز، دير كونت انستغرام ما تعقش عليه، راه كيتكريا 5 دقائق لينكيه وطلق به الادس. هذه ملاحظه ديروها فهمتي حلقه فيديو. شوف الدراري كنهضر فهمتي كنهضر بعفويه، ما عنديش راه كما كتشوفوا راه الديابو هاني مقادو، ولكن راه ما عنديش شي حاجه زعما كنمشي عليها زعما ما موجدتش لكم ا بي سي دي، زعما ما كنمشي بعفويه وكندير داكشي كيما كنديرو انا في الخدمه ديالي. فيما كطيح شي فكره كنزيدها لكم، فيما كنفكر شي حاجه كنزيدها لكم، داكشي بعفويه فهمتي اللي عندي في دماغي فهمتي كيخرج كيتسرسب فهمتي، وكنخدم لكم الاكونت باش ما تقولوش راه مخبيين شي حاجه. لا بغيت نخبي شي حاجه وبغيت ندير لكم التمويه ولا ما بغيتش نعطيك، غادي ندير لكم واحد ديابو فيه ا بي سي دي كذا كيف ما كيديروا في لي زيفينمون. غادي نقول لك دير هذه وهذه وهذه، نبقى نعرض عليك داكشي اللي كتبت. ملي كنكون ديجا في الاول كنكتب داكشي راه كنحاول فهمتي نكتبوا على خاطري لانه ديجا كتبته، نحاول فهمتي نبقى نتخيل شنو نكتب، نقدر ندير لكم شي حاجه انا ما عارفاش نقدر ندير بزاف. اما دابا انا كنسجل الفيديو كنهضر بعفويه فهمتي خطوه بخطوه وغادي هكاك غير هكاك. فين خليناها؟ كنا في البليسمنت، ممكن تخليو هذه في الاول على حسب. نخلي مثلا غير الفيدز، نخليه في فيسبوك في الفيدز، ونخليه في
في الموبايل هنا الديفايسز، خلي الديفايسز لانه بغيتو يبان في الموبايل وبغيتو يبان في الديسكتوب. ومن بعد عاد تنبقى ملي كيجيو السيرز ديك الساعه تنبقى نسكيلي، كنبقى نبين في انستغرام حتى هو ضروري خصني ندير نديرو في انستغرام، ولا نقدر نجرب كاع هادو كاملين في الريتارغيتين. بطبيعه الحال نحاول الريتارغيتي في بليبار ديال هادو كاملين تقريبا كاملين بهم. كاينه طريقه اخرى اللي كنديرها انا ديما ملي كي شنو كندير انا ملي انا كنحيد هذا انستغرام ياك، كنحيد انستغرام نيوز فيد، كنخلي غير الفيدز هنا. غادي يبان لي البرودوي غادي يكون مزيان وغادي يخدم مزيان وباغي نخدمو بالمعقول، فهمتي، باغي نخدمو ديال بصح وما كاينش العكزه، يعني الخدمه ديال بصح ماشي. دابا هنا نقدر نزيد انا لازم انستغرام فيدز اللي كانت عكزان انني نزيد، ما كنتش متفائل برودوي ولا عكزان انني نزيد انني نزيد كومبين اخرى ديال انستغرام. هو نورمالمون الا بغيت نخدم الخدمه ديال النيت ديال بصح اش كندير كنحيد هاد الانستغرام فيدز، كنحيد الانستغرام هادي وكنخلي غير الفيدز هكا ياك. وملي كنقاد الكومبين ديالي كامله وكتكون عامره ادسيتس وكتكون فهمتي كنساليها كامله وكندير في حتى كنسالي وكنطلق الكومبين مثلا فيها 50 ادسيت ولا 20 ادسيت ولا 40 ادسيت ولا 30 ولا شحال ما كان. ملي كنطلق داكشي كامل عاد كنشد ديك الكومبين كامله كندير لها دوبليكيت وكندخل وكندير ايديت بليسمنت وكنحيد الفيدز وكندير انستغرام كتولي عندي كومبين اخرى خاصه غير بانستغرام بغيتو. هذه هي الخدمه اللي كندير وغادي تشوفوها معايا في الفيديو اللي درت لكم ديال سكيلين. راه ديجا البرودوي اللي خدم اللي كنوريكم كاكزامبل راه فيه دو كومبين، فيه كومبين انستغرام وكومبين ديال الفيسبوك الفيدز، وبجوج وسطهم نفس السيتينغز نفس التارجيتين نفس كلشي، نبدل غير البليسمنت. سو نخليو الفيدز الموبايل ديفايسز. الا بغيتي تكونيكتي، الا كان عندك شي برودوي مثلا عنده علاقه بالواي فاي ولا بغيتي ما عرفتش بغيتي الناس اللي كونيكتي بالواي فاي راه كتكوشي هذيك كيطلع غير الناس اللي مكونيكتين بشي واي فاي، يعني ما كيكونوش في الزنقه كيتسراو وما كيكونوش بايس، يعني كيكونوا جالسين في قهوه ولا في الدار مكونيكتين بالواي فاي. الا بغيتيهم راك تارجيتيهم بهم. هاد النوطه اللي ما قريناهاش الدراري قال لك starting on May 30 2018 optimization for both link clicks and conversion will no longer be available any ads. يعني هاد اللعيبه اللي كوشينا هنايا في 30 ماي غادي نحيدوها، ماشي مشكل. انا قبل ما يديروا هاد الاوبشن هادي كامله هاد الاوبشن هادي كنت ندير نيشان البورشيس وغادي نبقى ديما ندير ديريكت بورشيس. انا ما نديرش ندير لينك ليكس وندير هاد الاتوكارت وهذا لانه حنا كنلونسيو واحد الكم هائل ديال الاتسيس، يعني عندنا واحد الكم هائل ديال الترافيك غادي يدخل عندنا ستوري. يعني كاين الا كان الوينينغ راه غادي يدخلوا عندنا الناس يشريو، راه غادي يكون عندك السيز ما جاوش السيز، راه داك الشيء اصلا ماشي وينينغ. ما عندنا ما نزيدو اوبتيميزو في اللينك ليكس ولا الاتوكار ولا شنو ما كان. بالنسبه للكونفرجن ويندو انا كنختار وان داي كليك. لا ما نعاود نشرح لكم الكونفرجن ويندو بوجه بحال اللي كيقول لك شحال الناس كياخذوا الوقت باش يكونفيرتيو عندك. حنا عندنا اونلاين ستور الناس كيدخلوا كيلقاو الاد كوبي، يعني هو تيقول لك واش مثلا نهار من بعد ما كيشوفوا الاد ولا نهار من بعد ولا 7 ايام ولا نهار من بعد ما كيشوفوا الاد ولا من بعد ما كيكليكاو على الاد. حنا كنديروا وان داي كليك، يعني بعد ما كيكليكاو على الاد في اقل من نهار كيكونفيرتيو. هما الاغلبيه الناس اللي عندنا سو خليوها وان داي كليك. كاين اللي كيدير 7 داي كليكس، كاين اللي كيدير اوبشنز اخرين. المهم انا كندير وان داي كليك وخدامه ليا مزيان لانه كنجيب ترافيك مزيان والناس اللي كيدخلوا راه كيكونفيرتيهم في النهار الاول، وقليل اللي كان غادي يتابعوا بالريتارغيتين وغادي كيكونفيرتي، يعني كيكونوا نسبه قليله ما غاديش ياثروا لنا على الاوبتيمايزيشن. صافي هادشي اللي كاين. شنو اللي كيبقى لينا؟ هادو هما السيتينغز ديال الادسيت كامله هكا كندير لها. اللي كيبقى ليا دابا في الاخر هو التارغيتين ديالنا. فين كتارغيتين كاما هير وي جو. تارغيتين كيبقى لنا الايدج وشمان وومن، وكيبقى لنا شكون الانترست اللي غادي نتارغيتيو. هادشي كامل فين كنعرفو كنمشيو الاودينس انسايت. اودينس انسايت كتجي هنا كتفتح هكا كتمشي هوبا اودينس انسايت كان ديجا فتحتو هنا. كتختار الدوله شكون باغي تارغيتي، الدوله شكون باغي تارغيتي.
سمحوا لي. قلتي راه شحفت دقيقه. شحفت الحلق ديالي ضرني مع يلاه شي ساعات المكانه دابا باش كنت في لاصال عرفتي راه تو ماتش. كنختاروا الدوله اللي غادي نتارجيتيو. تسمحوا لي غادي ناكل الشوكولا. اللي كيشوف هذا الفيديو في رمضان بنهار يسمح لينا. كنختاروا الدوله اللي غادي نتارجيتيو. هنا ما كنديروا حتى شي حاجه، حتى كنمشيو كنشوفوا على حسب البرودوي ديالنا اش من نيش. هنا مثلا عندنا برودوي ديال الفيشينغ. غادي باش كنبدا كنكتب فيشينغ نيشان. كاين انترست كبيره اللي هي الفيشينغ، يكون فيها الملايين ديال الناس، ما بين 20 و 25 مليون. تعطيني غير فكره. هانتوما كما كتشوفوا راه مثلا مشينا بالفكره ديال انه راه غير الرجال اللي مهتمين بالفيشينغ. انت راه 39% ديال النساء ومن، 61% اللي مان، يعني نسبه مهمه جدا اللي ما خصناش نزقلوها. سوري، نسبه مهمه ما خصناش نزقلوها. اسمحوا لي نجاوب الميساج. غادي نزيد نقلب مازال دابا الفيشينغ، لانه الفيشينغ اللي هو واحد الانترست اللي برود اللي ماشي غادي نحاولوا نقلبوا حنا على لي باج، ونحاولوا نزيدوا يكون الريسيرش ديالنا صغير شويه. غادي نزيد نقلب في بلا ما كاينه طريقه اخرى، كاينه حاجه اخرى ممكن نديرها بلا ما نزيد نقلب. زعما لما نمشي ندير فيشينغ مثلا، كنت انا ديجا عارف النيتش، عارف زعما لي باج وكذا، وعارف زعما لي مونكلي. مثلا هذا فيشينغ نت، يعني يكون واحد الويب سايت، يكون مثلا ويب سايت اللي هو فيشينغ دوت نت. هذا يعني انترست اللي فعلا انترستد. هنا البورسونتاج كيبان هو 65 ولا 35، يعني هنا كنزيد نتاكد باللي انا خصني نخليهم بجوج، يعني ندير ال. بالنسبه للفئه العمريه انت كتشوفوا 18 24 راه 15%، هنايا 24 34 راه بلاتي نزيد نتاكد غير من هاد الانتريس هادي فيشينغ نت، نزيد نتاكد منها زعما واش فعلا هي في الفيشينغ، واش هذاك السيت ولا شنو هو. غادي كنجيو كنكليكو بيج لايكس، وكنجيو كنديرو مثلا نديرو سورت باي افينيتي، نحاول غير واش هذاك الفيشينغ نت يطلع ليا ولا لا. الا ما طلعش غادي نجي ندخل فيسبوك. سوري، ندخل نيشان فيسبوك، ندير سيرش. نحاول نلقى، لانه ما طلعش ليش هنا. نحاول نرجع عاوتاني الفيشينغ. هذه الفكره هنا هو كنحاول نلقى ديزاين سيليست اللي هما فعلا فيهم عامرين بالناس ديال اللي كيهضروا على الفيشينغ، يا اما تيكونوا براندز ديال شي دي برودوي الفيشينغ، مثلا القصبات الصيد، يا اما تكون ديال هذيك السبيب، يا اما تكون براند هكا، ولا كتكون شي براند ديال الحوايج الفيشينغ، ولا شي حاجه عندها علاقه بالفيشينغ. ولا ماشي ضروري براندز هنا، لانه ضروري الفكره وفي الاخر في الريزلتا باش نعرف، باش تعرفوا شنو باغي ندير، وفي الريزلتا شنو خصني نخرج به. خصني نخرج
بدي كاتيجوري ديال التارجيتين، سميوهم مثلا كاتيجوري ولا سميوهم سيكشنز ولا سميوهم شنو ما بغيتو. المهم الفكره هي يكونوا عندنا مثلا 30 اد سيت. حنا الا جينا، لانه ما عرفتش كيفاش نشرح، انا ماشي استاذ الدراري وماشي شي واحد هذا، المهم قبلوا على هذا الشيء هذا، انا ماشي استاذ. سو الا جينا مثلا المشكل اللي عندنا، المشكل نحاول السوليسيون، المشكل اللي عندنا هو مثلا جينا ومشينا بقينا نتارجيتيو غير البراندز. مثلا نجي نقلب على البراندز اللي كيبيعوا الشركات اللي كيبيعوا شي حوايج، الحوايج ديال الفيشينغ، يا اما الصباط يا اما الحوايج يا اما الصبابط يا اما يا اما الباطوات يا اما هذا. لو بقيت تنتارجيتي البراندز نقدر ما نبيع حتى شي حاجه. ولا مشيت عاوتاني كاين فين كنبقى نفكر كنقول شنو ممكن تارجيتي، نمشي نقلب على ناس اللي كيديروا الفيشينغ وكيديروا فيديوهات عندهم دي باج ديالهم، يعني كتلقى شي واحد مدير شي باج كيدير فيديوهات الفيشينغ وكيعطي نصائح وهذا. يعني نقلب على هاد الناس كاملين هادو نتارجيتيهم، عاوتاني نقدر ما نخدمش. كنحاول نلقى دي كاتيجوريك بحال هكا، اما براندز يا اما ناس سيليبريتيز اللي ممكن تارجيتيهم، يا اما شنو اخر ممكن تارجيتي. كنظن الفكره راه وصلت. اذا شنو كنمشي ندير انا؟ كنخرج مثلا الريزلت اللي خصها تكون عندي، واحد 30 اد سيت ولا 40 اد سيت ولا واخا غير 15 اد سيت. المهم يكونوا عندي 33% ديال الاد سيتس يكونوا هما عباره عن براندز، 33% يكونوا عباره عن الناس اللي معروفين كيعطيو نصائح، و33% يكونوا مثلا مواقع كتلقى شي موقع ديال موقع كيعطي نصائح، موقع ماشي ضروري يكون عباره عن شخص. يعني كتحاول تلقى لهم ماكسيموم ديال الكاتيجوريز. والكاتيجوريز كيفاش كطيح فيهم؟ ممكن تطيح في شي كاتيجوري ديال شي ناس، ممكن ديال شي كاتيجوري ديال اللي ما يمكنش، اللي ما تقدرش تطيح لك على راسك، اللي هو شنو كنبقى ندير مثلا. كيفاش كندير نطيح عليها؟ مثلا كيف ما شفتوا هنا، درت فيشينغ، زدت كتبت غير فيشينغ طلع لي فيشينغ، درت غير فيشينغ طلع لي فيشينغ نت، اللي هو مثلا راه موقع كيبان من هذا ديالو راه باللي راه موقع. الا مشيت درت فيشينغ دوت نت مثلا هنايا في هذا، راه غادي في الغالب غادي يعطيني هاد الموقع هذا. كنزيد كنبقى نقلب، نزيد نتعمق مزيان، وغادي نبقى نشد داك الموقع وغادي يبقى يعطينا سميتو دي كاتيجوري كاملين. والكاتيجوريز مشات لي هذه من بالي انا، حتى شفتهم عاد فكرتها. الكاتيجوريز راها هما قدامكم نيت هنايا، يعني ما عندكم فين تدوخوا. يعني كما قلت لكم رجعوا الفكره، كاين دي ماغازين كنتارجيتيهم حتى هما. يعني هذه نشوف واش هاد الماغازين نيت عندها علاقه بالفيشين. هذه ماغازين هاي كتهضر على مبينه من الدخله انها كتهضر على الفيشينغ. هما داكشي كامل الفيشينغ. يعني هاي كاتيجوري اللي غادي نتارجيتيها. مثلا يكون عندي في الريزلت هنا في هاد الادسيت يكون عندي 10 نو ماكسيموم الادسيت اللي تارجيتيو ليا الماغازين ما بين 10 والفوق، ولا غير 5 6 7 للفوق من تارجيتي الماغازينز. ولانه نيت جديد عليا، انا مازال ما كنعرف حتى شي حاجه في التارجيتين. ما يمكنش انا نجي نقول لك انا تارجيتي واحد الماغازين وتارجيتي واحد ديال واحد البراند كتبيع داكشي المعروفه، مثلا كتبيع شي حاجه ديال الفيشينغ، وتارجيتي واحد السيد كيدير هذا. يعني الا مشيتي واحده في الغالب طيح في دوك اللي ما خدامش. غتحاول تارجيتي الماكسيموم. مثلا هنا باش نلقى مازال ماغازينز اخرين، غنجي نحط ديك سميه الماغازين هنايا، ها هي كتطلع ليا. وغادي نزيد وغادي نهبط لتحت. قضيه الافينيتي بالنسبه للناس اللي كيديروا بالافينيتي، انا كنت نديرها في الاول، كندير في الافينيتي وكنحاول نتارجيتي غير الناس اللي عندهم افينيتي كبيره. ولكن الخوت شوف، ما كاينش البلان ديال انك تارجيتي غير اللي عندهم افينيتي كبيره. عرفتي راه اش كندير انايا؟ شنو كندير انا شخصيا؟ راه كنهبط على هاد الليسته كامله، خصني ما نزقل حتى شي واحد. شي لقيت 100 نهبط عليهم 100 كامل. بطبيعه الحال ما تلقاهمش كاملين تارجيتد، وما تلقاهمش كاملين كيهضروا على الفيشينغ. غادي تلقى واحد 10 20% منهم، 30% 50% ماكسيموم اللي فعلا كيهضروا في الموضوع اللي فعلا في النيتش اللي حنا باغيين. مثلا هنايا الفيشينغ. بحال مثلا هنا غادي تلقى اوت دور لايف،
اوت دور لايف ما عندنا ما نديرو بها، لان ماشي بالضبط الفيشينغ. اوت دور لايف فيها الناس الفيشينغ، فيها الناس الهانتينغ، فيها الناس ديال اللي كيديروا الكامبينغ، فيها الناس بزاف الناس اللي كيديروا الهوايات اللي لا برا. بريموس هانتينغ، هادشي الهانتينغ الصيد، ولكن غادي يكون الصيد كنظن غادي يكون الصيد ديال في الغابه وهذا، يعني ماشي ما عندوش علاقه بالفيشينغ، يعني ماشي الحاجه اللي ماشي الانتريس اللي غادي نتارجيتو. سو هنا غنحاولوا نلقاو لو ماكسيموم لي باج اللي كيهضروا لنا فعلا على الفيشينغ. مثلا بحال مثلا هذه بلاتي الخوت نورمالمون بان ليا في الاول هما كيهضروا على الفيشينغ، كيهضروا على الفيشينغ، ولكن مخلطه كما كتشوفوا هنا، فيها الحوته هنا وفيها البط، يعني هادو الناس اللي كيصيدوا الفيشينغ والبط، يعني بجوج لانهم بجوجهم قرابين ليهم، بجوجهم كيصيدوا في البحيرات وفي البحور. ها هو هنا مثلا هذا هو صيد واحد البطه وجالس كيدير لها المشوات. وهذه ما كاينينش ان ما نتارجيتيوهاش هي باش نتيستيو، لان حتى هي فيها الفيشينغ، فيها فيديوز كيعطيو تيبس في الفيشينغ. ها هما هذه هي الفكره، نحاول نقلب على الماكسيموم ديال الانتريست في كل كاتيجوري. مثلا كما قلت لكم براندز، كاين كومباني، نقلب على كومبانيز، مثلا كاين هاد الاولى الثانيه الثالثه، ندخلوا ليهم نلقاو شركه كيبيعوا دي برودوي معينين، براند ديال شي برودوي معين. هذه ماشي هي اللي خصنا، لان ماشي هذه ماشي ديال الفيشينغ، ما كنبغيوش يكونوا كيهضروا على الفيشينغ ديال كومباني فعلا ديال هاد الطوموبيلات هذه. الناس اللي كيتبعوا هذه ماشي ضروري يكونوا كيديروا على الفيشينغ، الا خصنا الباج اللي الناس اللي كيتبعوها فهمتي تبعنا على الفيشينغ، تكون الباج كتهضر على غير الناس ديال الفيشينغ. هذه كتبان ليا باللي هذا كيبان لي شوب كيبيعوا تيشيرتس وكيبيعوا سانغلاسز كما تشوفوا هنا والكاسكيطات. هذه كتبان لي الشركه براند فيها تصاور فيشينغ فعلا، يعني ممكن اننا نتارجيتيو، واخا كيبان ليا فيها شي تصاور اللي ماشي ضروري دونت ميس دي بوت ومودلز بلا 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 بلا. ماشي مشكل تاعي نتارجيتيها، غير كنصيحه ممكن تكون ذهبيه بالنسبه لما كتكون الحل بالنسبه اللي عندهم بيجي محدود، غادي يقول لي انا ما نقدرش نتارجيتي هادشي كامل راه بزاف اخي بلال وكذا. ما غاديش ملي كيكون عندك بيجي محدود ماشي اي باج تبان لك هكا غادي تمشي تارجيتيها. بحال هاد الباج هادي ما غاديش تارجيتيها، لانه هي براند فيها الناس الفيشينغ، وكيبان ليا فيها حوايج اخرين، فيها مثلا كتبدا ماشي غير الفيشينغ. الا تاكدتي دخلتي باش ما نضيعوش الوقت، دخل وتاكد بلي هاد الباج هادي فعلا موجهه للناس ديال الفيشينغ والناس اللي متبعينها 100% الفيشينغ، لان مواضيعها كامله عندها علاقه بالفيشينغ وماشي شي حاجه اخرى. نحاولوا نلقاو امثله. هذه هانتينغ اند فيشينغ ممكن نجربها، فيها الهانتينغ وفيها الفيشينغ، ولكن انت عندك برودوي 100% فيشينغ، يعني تقدر دير لها سكيب وتقدر تجربها. ما عرفناش حنا شكون النسبه الكبيره اللي فيها كيديروا الفيشينغ، لانه بما انه كاين هانتينغ فيشينغ، يعني الاد ديالك كيبقى يطلع الناس اللي ندير لها لايك، الناس فيهم كيديروا الهانتينغ ما عندهم حتى شي علاقه بالفيشينغ، ممكن يديروا الفيشينغ ما عندهم. توت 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 outdoor channel. هذيك كتهضر 100% على الفيشينغ، يعني مكاين حتى شي موضوع اخر تلقاه في هاد الباج من غير انه الفيشينغ ولي برودوي الفيشينغ ومواضيع الفيشينغ. يعني عندك بيجي محدود، يعني غتبقى تقلب على لي باج اللي مدايرين بحال هكا ما فيهم حتى شي حاجه اخرى. كما قلنا نرجعوا نقولوا انه تقلب على لي باج يكونوا بحال هكا، يا ما تكون ويكونوا في دي كاتيجوري مختلفين، يعني تقلب على
كما قلنا البراندز كيبيعوا شي حاجه، كيبيعوا الحوايج ديال الفيشينغ بوحديتهم، ما كاينش حاجه اخرى. يعني ما تلقاش واحد ما عنده حتى شي علاقه بالفيشينغ وداخل بحال نقول مثلا الستورز ديال الزنقه مثلا. في الحومه ديالكم يكون عندكم شي محل كيبيع الادوات ديال الصيد، وما عندوش ما كيبيعش شي حاجه اخرى من غير ادوات الصيد. يعني ما عمرك تلقى شي واحد داخل عنده وما مهتمش داكشي، ما غاديش يدخل يشري شي حاجه لانه هو ما مهتمش بالفيشينغ. لانه هذاك الحانوت 100% للناس ديال الفيشينغ بوحديتهم، ماشي حتى شي ناس اخرين. سو هاد النوت لي باج اللي خصك تقلب عليهم، ويكونوا في كاتيجوري، يكونوا في محل ديال الناس اللي ديال لي برودوي وداكشي اللي كيتباع. وتلقى دي باج اخرين اللي كيما قلت لكم يكونوا دي ويب سايتس ديال الفيرال، مثلا كتلقاهم ويب سايت الفيرال وداكشي اللي خدام على ادسنس. ولا كتلقى شي واحد كيبيع الاي بوكس، ولا كتلقى شي واحد اللي بحال مثلا كتلقى بزاف الناس اللي وعدتها في المغرب اللي كيدير الفيشينغ وعنده باج وكيبقى يرمي فيها يوميا النتائج ديالو اليوم الصياد، النصائح وكيعطي تيبس شنو الناس ديال الفيشينغ. ومن بلايص اللي كنجيب منهم تارجيتين هما هادو هنايا كتكينا. كيعطيوك بزاف د لي باج اخرين. لان هادو شنو هما الناس اللي مديرين هاد الباج هادي. هادو هما pages liked by this page. يعني هاد الباج هادي مدايره لايك لي باج معينين كيطلعوا لك هنا. ولا ما كتلقاش بحال هكا، تلقى كيقول لك الناس اللي مدايرين لايك لهاد الباج مدايرين لايك لي باج اخرين. يعني تقول لك يا اما هاد الباج مدايره شي لايك الباجز اخرين كيبانوا لك هنا، ولا تيقول لك راه الناس اللي مدايرين لايك لهاد الباج راه مدايرين لايك الباجز اخرين كيكونوا طالعين لك هنا. كتدخل لك كتجيهم ثاني كتدخلهم وحده بوحده وكتاكد باللي راه عندها علاقه بالفيشينغ. مثلا هذه هي راه عندها علاقه بالفيشينغ، وهذه فكره زوينه باش تلاحظ في لي باج اللي عندهم الفيشينغ، لان هذه عندها علاقه. الباج كتهضر غير الفيشينغ كتلقاها في الغالب كتهضر في لي باج كامل اللي ندير لهم لايك تيكونوا غير الناس الناس ديال الفيشينغ ولا براندز الفيشينغ ولا شي حاجه بحال هكا. بلم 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 the next bite TV. عندك بحال مثلا دابا هادي 100% الفيشينغ. هادي كذلك تكون قيله سيد كما كتشوفوا حتى هي الفيشينغ. باش نقول لكم الدراري اللي بغى يشوف اللي مازال كيقلب على السر خليه يقلب، واللي بغاش يتيق ما بغاش يتيق. اللي باغي نقول لكم راه ما كاينش شي حاجه عبقريه، ما كاينش شي حاجه سحريه. انتم هادشي كامل اللي كنوري راه اغلبيتكم عارفين، راه ما كاينش شي حاجه سريه. غير بنادم كتلقى ما عندوش ثقه في النفس. بما ما عندوش ثقه في النفس وما واثقش بالمعلومات ديالو تيقول لك راه مازال كاينه شي حاجه في الباك جراوند، شي حاجه ما عارف كيديروها الناس شنو هي، الله اعلم. اما هو راه هادشي اللي كنشرح هذا تشوف راه تلقى الاغلبيه كيديروه، وبلا ما يشرحوا لك شي واحد غادي تدخل بالبديهيه ديالك لانه واخا انت ما عارفش تدخل تلقى راسك هادشي اللي غادي دير ماشي شي حاجه اخرى. من البلايص المهم نكملوا. انتم كما تشوفوا هادو كامل عندهم علاقه بالفيشينغ. تلقاو ناس مثلا بحال مثلا تلقى الباج ديال هاد خونا هذا مثلا شوف the next byte cruise plans in North America. هذا وقيلا شي تي في شو. هذا تي في شو يعني واحد الكاتيجوري اخرى بانت لينا. غادي تبقى تمشي السميه وترجع للاودينس انسايد ديالنا ودير السميه وتشوف واش يطلع لك تارجيتد ولا لا. ما طلعش لينا هذا صافي كدوز نيكست وان وكتبقى تجيب واحد كتبقى تيستي. غنشوفوا هذا واش يطلع لينا. المهم هذه هي الفكره العامه الخوت. هذا هو التارجيتينغ كيفاش ندير له. الريزلت غادي تشوفوها في الفيديو النيكست. تشوفوا الريزلت ديالها بالطريقه هذه اللي كنشرح لكم باش ما تقولوش ما عرفتش نقول لك باذن الله راه مازال كاينه شي حاجه اخرى مخبيه. ضغط. المهم هذه هي الفكره.
ماشي ضروري تديروه بالافينيتي، راه كنمشي كنجيب هادو اللي في افينيتي كاملين ياك، وكنمشي كنجيب وكنولي عاوتاني بالاودينس وندير بريليفانس. و اي حاجه طلعت لي هنا غادي تدخل لها وحده بوحده وحده بوحده وتاكد بلي راه هي عندها علاقه نيت بالفيشينغ وتشدها. اش كندير انايا باش بلا ما نضيع الوقت؟ عندي هنا ايفر نوت ياك، عندي ايفر نوت كنجي مثلا لقيت هادي تارجيتات كنجي كنحط هنا كنرجع ستار كندير الثانيه مثلا نمشي نقلب مثلا لقينا بلي راه هادي فينا تارجيتد ندير لها سيليكسيوني وغادي نجي هنا وغادي ندير لها انا غادي نمشي نقلب. هذا هو البروجيكت، هذا هو التارجيتين كيفاش ندير ريسيرش. كنمشي كنبقى نقلب في هاد الكاتيجوريز كاملين، غادي نبقى نقلب في اي كاتيجوري نحاول نجبد لو ماكسيموم منها. الشوز غادي نقلب في ماغازينز، غادي نقلب في شوبين ريتايل، في اي كاتيجوري هنا طلعت ليا نحاول نجبد. لانه كما قلت لكم المينيموم تحاولوا تارجيتيو 3 كاتيجوريز يكونوا كبارين معروفين، مثل الماغازينز الويب سايت والبراندز مثلا بحال هكا تارجيتيهم، وكتحاول تلعب على هنا ولا هنا ولا هنا. لانهم الناس اللي كيكونوا مديرين الماغازينز ماشي هما الناس نيت اللي كيكونوا مديرين الناس اللي كيكونوا مديرين لايك الماغازينز ماشي هما الناس اللي كيكونوا مديرين لايك السيليبريتيز اللي كيكونوا معروفين وفي داك النيتش هذاك كيشرحوا داك النيتش مثلا كيعطيو فيه النصائح. وماشي هما الناس نفسهم اللي كيكونوا مديرين مثلا فولو للبيجز وليز اليوم يقراو مواضيع كتلقاهم كيكون داير لايك البراند، تلقى مثلا تقدر يكون مثلا عنده لا علاقه بالنيتش وغير عجبو داك لي برودوي ندير لايك مثلا لانها براند معروفه ولا اللي كتكون حداهم. والناس اللي كيكونوا عاوتاني مديرين لايك السيليبريتيز تيكونوا اكثر فيدال لانه كيتسناو مثلا الجديد بحال مثلا الناس اللي كيكونوا مديرين لايك لي باج الكبارين ديال المواقع اللي كيكونوا فيرال وكيهضروا غير على المواضيع في داك النيش. يعني كيكون عندك فهمتي 3 كاتيجوري على الاقل كتكون بحال اللي كتاخذ عينات من هنا ومن هنا وتقدر وحده فيهم كدير بوم ولا بجوج بهم ولا بثلاثه بهم. وكل ما درتي اكثر كل ما كتكون عندك الفرصه اكثر انك تلقى وينينغ انتريست. وكيبقى في الاخر شنو اللي كيبقى عليك هو داك البرودكت اللي عندك، واش وينينغ ولا ماشي وينينغ، واش فعلا البرودكت غادي باغي الناس ولا باغي ماشي الناس. هادشي من بعد ما كتلاقى عندك انت الاد كوبي ديالك، من بعد ما كتلاقى الادس ديالك كتشوف لي كومونتير وكتحكي. ما عرفتش شنو نزيد نشرح اكثر. مي عموما نزيد كنظن ان الفكره وصلات كيفاش كنقلب على الانتريس. لان الفكره ماشي شي حاجه جيني راه كنجيب الميديا باير كنشرح له هادشي هذا كنقول له شوف عندنا برودوي الفيشينغ غادي تمشي تحط لي الفيشينغ هنا ياك الفيشينغ هنا وغتشوف داكشي اللي طلع لك هنايا وغادي تبقى تدخل له وحده وتلقى لي باج اللي عندهم فعلا علاقه فيشينغ بوحديتهم ما كاينش شي حاجه اخرى وغادي تشدهم وتحطهم ودوك لي باج ملي كنحطهم هنا كنولي نرجع ليهم ياك. ملي كنرجع ليهم كنولي نشد الاولى كنحطها هنا ها هي ديجا تحطات ديجا كاينه وكنمشي عاوتاني نشوف لي باج اللي عندهم علاقه بهاد الانتريست هذا كاملين يا بالافينيتي يا بالفيسبوك يا باودينس يا بالريليفانس كاملين عاوتاني كنشدها. مثلا هادشي ممكن نحطونا في شي اكسل ولا في شي عادي وكنجي من تحت من هاد الانتريست هذه اللي هي محطوطه كنحط تحت منها الانتريست اللي عندهم علاقه اللي جبت منه فهمتي الانتريست الاخرين اللي جبت بارابور هاد الانتريست هذا كنحطهم تحتها. وكذلك بالانتريست اللي فوقها واللي تحتها واللي تحت هذوك الانتريست كاملين كل انتريست كنجبد منها انتريست اخرين تابع ليه. سوري صافي هذا ما كان. وملي كندير هادشي كامل مثلا انا كنبدا بالانتريست وكنحاول مثلا الناس اللي عندهم بادجيت محدود شنو اللي يحاولوا يديروا هو انهم داكشي الانتريست اللي كيلقاو كيحاولوا يرتبوهم على الاكثر اهميه. كنقول الاكثر اهميه بحال تقول كتكون نتا عينك ميزان وكتشوف لي باج اللي كيكونوا فعلا في داك النيش ديالك اللي انت كتقلب فيه كيكون عندهم انجيجمنت عاليه وكيكونوا دي باج محركين
كتدخل لي كومونتير وكتلقى بلي فعلا الناس اللي كيكومونتيو غير من البروفايل ديالهم تلقاهم دايرين شي تصويره مثلا الفيشنغ هذا، يعني كتكون باج محركه، وهذه هي الاولى كتحط، وهي الاولى مثلا كمثال. مثلا دابا لقينا هي هذه صافي، هما هذوك هما اللي غنبدا نتارغيتي فيهم، ونحاول كما قلت لكم الاول يكونوا كاتيجوريز، في كل كاتيجوري نحاول نلقى لي باج اللي في ديك الكاتيجوري يكونوا محركين مزيان وما يكونوش ميسين في البوستات ديالهم، يكونوا مثلا فيهم لايكس فيهم كومونتيرات والناس كيكومونتيو وعندهم وتيهضروا في صلب الموضوع. يعني كنتي تقرا الكومونتير كتلقى الناس اللي كيكومونتيو كيهضروا مثلا في فيشن صافي. هذا ما كان. بالنسبه للفئه العمريه كنولي نرجع غير باش نتاكد منها الديموغرافيز، كنلقى بلي 65% بلاس فيها 6%. ممكن يعني شنو غندير مثلا هنا ولا فيهم 11%، يعني ندير من 18 حتى 64 ونشوف، ولا ندير من 14 54. وما انا في الاول ندير كنحاول ندير لو ماكسيموم بوسيبل، نديرو مثلا 14 64 ولا من الاحسن 14 64 ولا نخليها 65 بلاس، ومن بعد نقلبو. المهم بما انه بلينا بلي راه البورسونتاج قليله نخليوها 14 64 وصافي. غادي نجيو التارغيتين ونديرو الانترست الاولى اللي لقيناها. الكرييشن بحال هكا كتكون. مثلا دابا هادي نورمالمون هي راه ماغازين كيف ما شفتو ياك، نورمالمون هاد الانترست هادي هي عباره عن ماغازين، وعندهم حتى انترست اخرى شوب، يعني هي ديالهم نيت عندهم شوب كيبيعوا لي برودوي. نشوفوا واش تارغيت نديرو عليها. يعني هي عباره عن ماغازين كتهضر على داكشي، عندهم واحد الباج اخرى ديالهم نيت بالسميه ديالهم مزينين عليها شوب، يعني فين كيبيعوا لي برودوي ديالهم. غادي نحط بما انني بديت انترست في الماغازين غندير دوبليكيت 10 المرات لهاد الانترست هادي، ندير لي زانتريست في ديك الكاتيجوري هي نيت. غنوريكم كيفاش كندير هادشي. المهم درنا حطينا الانترست هادشي كامل عندنا ريغل ياك سي بون. و كنتاكد غير من هادشي اللي درت واش هو هذاك ولا ناقص شي حاجه. صاماش هو هداكشي عندنا هو هداك. غادي بما حطينا الانترست سالينا من اد سيت غندخلو الاد سيت الداخله نلقاو فيها الاد كوبي. الاد كوبي كما قلت لكم يكون فيها فيديو. ما عرفتش الدراري يمكن ما عرفتش نمشي نجيب شي فيديو نحطو، ولكن هادشي راه ساهل. اون فيديو كدير كتسيليكسيوني فيديو اور سلايد شو، كدير سيليكت فيديو. انا ما عنديش فيديو. بالنسبه للفيديو منين ندبر فيه راه وريتكم قلت لكم الفيديو كنمشيو كنجيبوه في الاول غير من يوتيوب غير باش تيستي، لان يلاه بادي ما عندكش فلوس باش تقاد الفيديو ديالك، ما عرفتش البرودوي اصلا واش وينين ولا ماشي وينين باش تقاد البرودوي. انا ديما كنمشي ليوتيوب ولا فيسبوك كنشوف الناس اللي طالقين الاصل البرودوي. الا لقيت الفيديو في فيسبوك غنتيلاشارجيه ونعدل عليه وغادي نخدم به. في يوتيوب كذلك نلقى الفيديو غادي نشدو غادي نقطعو نخلي فيه ماكسيموم، نخلي فيه دقيقه. الا كان شي برودوي خصو الشرح بزاف نقدر نوصلو حتى 5 دقائق على حسب البرودوي، 3 دقائق 2 دقائق مثلا. في الغالب من احسن الفيديو يكون فيه الماكسيموم دقيقه 60 ثانيه، دقيقه اقل شي لعيبه الاحسن يكون دقيقه 53 ثانيه شي حاجه بحال هكا باش كنبقى نستعملو حتى في انستغرام. صافي كدير سيليكت فيديو، كدير دونلود، كتابلودي الفيديو. ما عرفتش الخوت بغيت ندخل ندير لكم فيديو. نعطيكم مثال وصافي. ما عرفتش. كنمشيو كنجيبو اللينك ديال الستور ديالنا كنحطو في اليو الديسكريبشن. كتكون الديسكريبشن الدراري بالنسبه للديسكريبشن ما تحاولوش تبدعوا
الديسكريبشن تحاولوا تشوفوا الديسكريبشنز اللي كيبانوا لكم عند ستورز اخرين. دابا انا بيدي دابا ملي كنكري ستور قسما بالله ما كطيح ليا شي ديسكريبشن، زعما بغيت نكري الديسكريبشن ديالي لراسي ما كطيحش عليا. سو كنمشي كنشوف لي الديسكريبشن ديالي القدامين، ولا كنشوف الديسكريبشن ديال شي ناس اخرين ديجا خدامين على البرودوي، ومن الاحسن كنمشي كنشوف الديسكريبشنز ديال الادز ديال اللي خدامين في نفس النيش ديالي. كفكره غتبقاو تمشيو لهذاك اد سيكتور اللي شرحت لكم، مثلا انا برودوي الفيشينغ نمشيو نديرو كيورد تما فيشينغ، ونقلبوا على الادز اللي عندهم فيشينغ، ونحاولوا نديروا لهم سورت باي كومنتس باش يطلعوا لينا هذوك الادز الزوينين هما الفوقانيين، الادز الزوينين الفوقانيين، ونشد الديسكريبشن ديالهم ونخدم بها. كنقطه ثانيه كنت ديجا هضرت عليها هي ملي تكون كدير الديسكريبشن وعندك شي برودوي مثلا فيه شي نيجاتيف بوينت، ولا ملي مشيتي كتشوف امازون ولا في يوتيوب وهذا لقيتي ناس كيهضروا على شي نيجاتيف بوينت، شي حاجه فيه ناقصه ولا شي حاجه الناس كيتلقاهم ديما كيتسالوا على شي لعيبه في الديسكريبشن بقى تهضر عليها باش كتحيد، باش ما تلقى هذيك الصداع اللي نايض في ديك الفيديو ولا الصداع اللي نايض في امازون في الريفيوز ولا في الكومنتس في شي بلاصه اخرى كتحلو انت في الديسكريبشن باش ما تخليش هذه من ناحيه الاولى باش ما تخليش الصداع عندك لتحت والناس كيهضروا على ديك البوين، بالتالي كيهربوا لك الناس اخرين كيجي يقول لك راه في واحد البوين نيجاتيف. وثاني حاجه كتطلع الكونفرجن لانك كتسول لهم على داك المشكل اللي كانوا كيقلبوا عليه من الاول، المشكل اللي غادي يطرى لهم ولا غادي يهضروا عليه من الاول كتجاوب عليه وتقول لهم بلي راه ما كاينش مثلا داك المشكل، وكتطلع به البلان هذاك كتطلع به الكونفرجن. صافي هذا ما كان في الغالب كنبدا مثلا الديسكريبشن ديالي بشي جمله على حسب نيتش كتبدا بشي جمله تكست، هذه الجمله هذه الاولى كنرجع ستار كندير مثلا اوردر اتس مثلا اون سيل هير، وكتعطيهم اللينك ما تعطيهمش هذا، تعطيهم داك اللينك اللي درنا له الشورت اللي عقلتو اللي حيدنا برودكت ولا ديجا الدومين نيم مثلا بحال نقولوا هو daifi.com/tweeting بحال مثلا بحال هكا. نرجع هنايا نرجع السطر ونولي نزيد نهضر على البرودوي، نعطيه مثلا نقدر نجاوب على هذاك مثلا هنا فين نشير لديك اللعيبه اللي قلت لكم مثلا شي حاجه عليها الجدل في داك البرودوي ديجا شايفها وبغيتي تجاوب عليها هنايا، ولا كتزيد مثلا شي تهضر على شي مميزه من ديك المميزات ديال البرودوي مثلا كانبهار واو مثلا حلتنا هذا المشكل واخيرا شي بلانك بحال هكا ديرها هنايا وكترجع للسطر. get yours here at مثلا 50% off، نقدر نزيد تاني هكا 50% off plus free shipping. المهم شي لعيبك بحال هكا شي حاجه في البورسونتاج ما تعيقوش، ما تبقاش تطلعوا 50% 70% 80% ما ديروهاش، خليكم 50% ولا تحت باش ما تحيدوا داك الشكوك انه تقول لك سام ولا شي حاجه ولا كتطنزوا علينا. سو جيت يورز هير كتعاود ترمي لهم اللين، هذاك اللين اللي تيكون اللي قلنا غادي يكون ليتل بيت شورت دومين نيم ديجا كذا هادي، وكان نقدر نكتبو جوج مرات باش الناس فين ما كليكاو غادي نكتبو تحت بعضياتو باش فين ما كليكاو غادي تجي ساهل باش يكليكيو. نورمالمون راه ما كنحتاجوش غير هاد اللينكات اللي كنحطو هنا هما كيكونوا كاضافه، لانه في الاد كوبي في الاد كوبي راه كاين كتكون البوطون هنا ديال شوب ناو اللي هي هذه كتجي هنا كتختار شوب ناو. الدراري غادي نمشي نجيب فيديو باش نحيد باش ما يقولش علاش ما كملتيش لنا ودرتي داكشي من برا باش نوريكم فعلا كيفاش غادي يبان الاد كوبي هنايا نيت. نمشي ندبر على شي فيديو ونجي، لانه الا جيت هنا ودرت سيليكت فيديو فينك الا جيت هنا ودرت سيليكت فيديو غادي يطلع واحد بوب اب ويطلعوا كاع الفيديوز ديالي، وهذه حاجه ماشي زوينه. سو غادي ندير بوز، غادي نمشي نشوف شي فيديو وغادي نختارو يا اما يكون في النيت الجمل النيت ولا في غير النيت، نحطو لكم كمثال باش يبان لكم داكشي كيف تطبيق. عدنا
باش ما نضيعش الوقت بلا ما نتيشارجي فيديو. ديجا انا اختاريت غير التصويره من فيسبوك نيت. درت انا ما ديرش التصويره، خص دير فيديو. درت التصويره غير باش غير باش نعطيكم اكزامبل كيفاش غادي يبان الاد. كما قلنا الديسكريبشن تبقى هي دير واحد الجمله هنا طويله لا تعمر السطر الاول كامل، دير لهم مثلا واو تا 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 شي بلان. الجمل كاملين يكونوا عباره كوستمايزد. ما يمكنش نعطيك انا واحده دابا لانه كوستمايزد على حسب النيتش، على حسب البرودوي، على حسب الناس اللي غادي تدار فيهم، على حسب المشكل والقوى الضعف، قوى نقاط الضعف ونقاط القوة البرودوي، وشنو خصك كتخرج بشي اد كوبي. هكا غادي يكون. مثلا هنا ضروري تزيد شي حاجة، تخلي شي حاجة مثلا فري وورد وايد شيبين ماني باك جارانتيد، شي حاجة بحال هكا تزيد هنا، ولا شي جملة معينة. هاد كوبي ماشي شي حاجة صعيبة، ما حاولتي ما عرفتي ما دير كيما قلت لك تمشي لاد سيكتور ولا تمشي ولا فيسبوك كيما راك تشوف كيما وريتكم في باش تلقى برودكت في فيسبوك. الناس اللي مديرين الادز تشوف شي تكونوا ضروري تبان لكم ادز طالع لك فيسبوك. شتي الاد كوبي ديري لك بحالها وهني راسك. هو الاد كوبي مهمه جدا كما قلت لكم، والفيديو اللي كنت هنا مهم جدا، لان كان الفيديو عيان راك ما غادي تبيع حتى شي حاجه. كان فيديو زوين راه داك الحجر تقدر تبيعو، الا كان الفيديو كي بروجونتيه مزيان. ديجا درت لكم على النقطه هذه بلا ما نعاودوها. راه الفيديو راه هو كلشي، والدليل هو ما عرفتش قلت لكم هاد القضيه ولا ما قلتهاش لكم. كنت خدام على برودوي، خدام على فيديو من يوتيوب، قلتها لكم خدام على فيديو من يوتيوب. كانت خدام كونفرجن عرفتي سي تي ار كان طالع صافي حتى 20% 16% 16%. عرفتي السيلز من النهار الاول داكشي مشتت. ملي بدلت الفيديو درت فيديو اخر ديالي اللي قديت في فايفر، داكشي دار جوج بنادم مابقاش باغي يشري وبنادم ما تقنعش بالبرودوي. وهذا الفيديو مهم جدا. حاولوا تيستيو الماكسيموم ديال ديال الفيديو. غير واحد النقطه فكرتها خصني نوطيها باش نقولها لكم في الاخر. هذا مكان الديسبلاي لينك اوبشنال، ممكن تخليه خاوي، ممكن ديرو نتا دير فيه لينك ستور ديالك باش يبقى يبان مثلا يبقى يبان بحال هكا، ولا تخليه خاوي ما كيبان حتى شي حاجه. الهيدلاين هو هذا هنا. الهيدلاين نقولوا تقدر دير فيه يا اما دير فيه شي جمله اللي كتهضر فيها على البرودوي. ما لقيتيش شي جمله من الاحسن تكون شي جمله تهضر فيها على البرودوي، تقول موني باك ولا تزيد زعما تعزز بها. اللي كتزيد كتهضر على شي مشكل تقول لهم راه مثلا بركه من الفراكه راه صافي دير شي حاجه. المهم شي جمله اللي كتهضر على شي بوين نيجاتيف مثلا في حياتهم، كتقول لهم بركه من ديك البوين ها الحل. ولا ما خرجتيش بشي جمله اللي مزيانه اللي ممكن تزيدها تهضر فيها على البرودوي، تقول لهم مثلا فري شيبينغ توداي اونلي، ولا 50% اوف فور ليميتد تايم، ولا شي حاجه بحال هكا تزيدها تما مثلا. لا مثلا بحال مثلا هاد البرودوي هذا ديال الصيد مثلا the best مثلا النوع مثلا البرودوي سمية البرودوي ما عرفتش نسيت سميتها، ما عرفتش هذيك اللعبه واش سميتها توتشينغ ولا ما عرفتش. البيست المهم دير ديك السميه، حنا نديرو سميها برودكت، ولا دير لهم the product of the year، ولا the most wanted products in this year ولا كذا. المهم شي جمله بحال هكا. كنظن الفكره راه وصلات. %50 off مثلا تزيدوها لهم هنا.
في النيوز فيد لينك ديسكريبشن، هي ملي كتجي الديسكتوب نيوز فيد هو الديسكريبشن اللي كتبان هنا. هاهي الديسكريبشن حتى هي بدع فيها، دير فيها ما بغيتي. مثلا ممكن ندير فيها مثلا limited stock شي حاجه بحال هكا limited stock get yours while it's مثلا limited stock. دير شي جمله مثلا هي تهضر فيها مثلا على ستوك ولا شنو مثلا يمكن نديرو لا تكون مثلا تزيد عليهم هذيك اللي داير فري شيبينغ today only limited stock ولا quantity limited stock ولا شي حاجه بحال هكا. المهم شي ابدعوا الدراري وشوفوا. ومن الاحسن ما تبدعوش كما قلنا كاع، تمشي تقلب غير شوف الناس شنو مدايرين ديجا ودير فحالهم. وهنا نرجعو نديرو قبيله بام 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 شوب ناو صافي. غيولي بان البوست ديالكم بحال هكا في الموبايل. اهم حاجه عندنا هو الموبايل نيوز فيد كيبان بحال هكا. الجمله الاولى بحال هكا مثلا جمله بحال اللي طاحت لي على بالك هكا are you ready مثلا تقول له ما عرفتش كيفاش نكتبها ولكن are you ready for the best fishing season مثلا are you ready for the best fishing season مثلا تقول له على حسب لان داك ديال الفيشينغ ديال الصيد يعني كيساعدهم انهم يصيدوا. تقول له واش انت واجد زعما الاحسن فيشينغ سيزون غادي تكون عندك مثلا ايفر ودير له اون اتس اون سيل هنا. ونجي هنا وغادي ندير له مثلا المهم الجمله يكون مفادها انا نخربق لكم هنا. الجمله يكون مفادها هو بهاد زعما بهاد البرودوي هذا راه غادي تدوب غادي 10 اكس مثلا الصيد ديالك وغادي يكون يعني زعما يعني تصيد بزاف وكذا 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 بلا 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 بلا. وما تنساش ان الديسكريبشن داكشي اللي كتكتب خصو يكون كينطابق مع الفيديو، لان الفيديو تكون فيه هضره تكون فيه الفيديو الناس يفهموا شنو غادي يفهموا. داكشي اللي كتكتب هنا وكيعزز داكشي اللي كيشوفوا هنا وكتزيد عليه اضافات. يعني ماشي تقول لهم مثلا انا 10 اكس مثلا 10 المرات غادي تزيد داك الصيد اللي موالف كتاخذ، وفي الفيديو مثلا كتقول 2 اكس ولا شي حاجه بحال هكا. يعني يكون شويه تطابق. صافي هذا ما كاين الدراري. سوري الديسكريبشن الفيديو شوب اونلي هادشي كامل ما كنديروش هاد لي بوين كيطلعوا لنا حمرين هنا لان غير البيكسل راه طالعين هنا وطالعين حتى في الاد سيت هنا السيتينغز. نشدو هنا بيرشيس طالعه حمراء لانه مازال ما عندنا حتى شي بيرشيس. الا غادي تجي البيرشيس الاولى غادي تولي خضرا لانه خصو يتفايرا. ممكن تمشي كاع تيستي راسك وتشري مثلا دير شي كوبون 100% ترجع شي برودوي الثمن ديالو $0 وتدخل تشري وراه غادي تفايرا وغادي يولي لك تما خضر. تن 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 نسمح فيه صافي شوب ناو. صافي هذا ما كان كنظن ما نسيت والو. نرجعو لهاد السيت نشوفو نفيريفيو. سامش ليز جود. المهم عندنا الاد سيت ها هو قلنا السيتينغز ديالها كاملين. عندنا التارجيتين وحنا مقادينو يونايتد ستيتس مثلا ال وومن اند مان. الايج رينج ها حنا درنا من 18 64. الانترز ديالنا حنا درنا. نيكست ستيب اللي غادي نديرو هو انه غادي نديرو نطلقو هاد الكامبين هادي. نحاول نطلقها بلا ما نطلقها ممكن شنو كنمشي كندير بابليش ياك كندير بابليش. عرفتش منين يبريبارو لا كارت مع الاكونت افريكا كازابلانكا US دولار ستيتس
غادي يقول لي لينكي لا كارت ولا باي بال لانه اكونت جديد. سو بلا ما ندير بوبليش نورمالمون كنمشي كندير بوبليش. علاش كندير بوبليش؟ لانه خصني كنولي ملي كندير بوبليش كتجي الاد هي هادي، كندير بريفيو ياك، كندير هنا ملي كدير بريفيو كندير بريفيو بحال هكا باش كيطلع ليا الاد هذا. كتكي هنايا غادي يطلعوك اوبشنز اخرين ملي تكون ديجا طالق الاد ديالك، يطلعوك اوبشنز اخرين منهم فيو بوست ويز كومنتس اند شيرز. ملي كتكي عليها كيطلع لك ناخذ شي اكزامبل بحال هذا البوست هذا كيطلع لك. مثلا ناخذ فيديو حنا كاع باش يبان لكم داكشي كما هو. مثلا هو هذا، مثلا هاد الباج ماشي ديالنا حنا، ناخذ مثلا غادي يطلع لك البوست بحال هكا. اللي غادي دير بريفيو غادي دير شو فيو بوست وذ كومنتس اند شيرز، غيطلع لك بحال هكا البوست ديالك. تطلع لك الكومونتير وتطلع لك اللايكس والشيرز. حنا المهم اللي بغينا هو ناخذ هذا الاي دي هذا. علاش بغينا هذا الاي دي؟ هذا الاي دي هو ديال هذا البوست هذا. سوري، الاي دي لان كل بوست في فيسبوك ولا فيديو كان ولا بوست ولا ايماج ولا شنو ما كان عنده واحد الاي دي، تكون فيديو سلاش كتكتب فيديو كيكون سلاش وعنده هذا الاي دي هذا. شنو كدير انت؟ علاش ناقصنا هذا الاي دي ديال البوست هذا؟ لانه الا مشينا، لانه حنا محتاجين نديرو دوبليكيت لهاد الاد سيت هذه، محتاجين نديرو دوبليكيت ليها. نديرو لها دوبليكيت مثلا، نديرو لها دابا نيت نديرو لها دوبليكيت. محتاج نديرو 10 المرات مثلا، 10 اكزامبل 10. ملي درنا دوبليكيت 10 المرات شنو وقع؟ دابا اللي وقع هو ولاو دابا عندنا 11 اد سيت ياك. عندنا هذا هو الاصل وعندنا 10 الكوبيز. دابا في كل اد سيت عندها بوست واحد. الا مشينا دابا درنا العمليه ديال بريفيو لكل بوست، غادي يعطينا بوست الاول، بوست الثاني، بوست الثالث. يعني ملي نطلقوا الادس غادي نلقاو كل اد سيت. مثلا هنا نلقاو البوست الاول فيه 64 لايكس بحال مثلا هاد ليكزامبل، ونمشيو نديرو بريفيو البوست الاخر نلقاو فيه لايك وحده ولي كومونتير مشتين ما بين لي بوست. شنو خصنا حنا نديرو؟ هنا هو هاد الكومبين الاصل اللي الاد سيت الاصل اللي درنا. كنمشيو لديك الاد كوبي ديالها اللي فتحنا مثلا بحال هاد ليكزامبل هذا، كناخذوا الاي دي وكنرجعوا لديك الكوبيز اللي درنا لهم ديبليكيت، وكنسيليكسيونيهم كاملين. هما ديجا مسيليكسيونين، كندير لهم ايديت ما كنخليوش كرييت اد. يمكن مكتوب كرييت اد لان يكون عنده كل واحد اد وحديتو. كنديرو يوز اكزيستين بوست وكنديرو انتر اي دي وكنديرو داك الاي دي وكدير سبميت وغادي يعطيك الاي دي. هنا ما عندناش هاد الاي دي هذا ديال البوست خرجناه في باج ماشي ديالنا، راه ما غاديش يطلع لنا هنا ايرور. هذه هي الفكره. علاش؟ باش يكون عندنا هذاك البوست واحد في الاد سيتس كاملين، وغادي يبقى لينا غير هاد البوست الاصلي هو اللي يعني جايبينه من هذاك الاد سيت الاصليه ديال اللي فيها داك الاد كوبي اللي اختارينا. الاخرين كاملين خصهم يكونوا اكزيستين بوست. هذه هي الفكره باش يكون عندكم كاع الانجيجمنتس واللايكس ديال، لان كل اد سيت كتجيب لنا ترافيك ديال هاد الانترست ديالها كاملين بهم خصهم يصيفطوا لنا نفس البوست، ما يصيفطوا نفس البوستات متفرقين. نبدا الخطوه الثانيه. هذه هي الكومبين الاصل. نديرو ادفانسد ياك، ونحاولوا نديرو رينيم. شنو كندير انا في التسميه؟ ما كنخليهمش انا اد سيت خص يكون داكشي شويه منظم. باش ننظموه انا اش كندير؟ كندير ادفانسد. يعني مثلا دينا في التعريض لا نخليكم هاد النقطه هذه من بعد نهضر عليها. دابا نكملوا. دابا عندنا الكومبين الاصليه هذه هي فيها هذا. هما كامل دابا لان درنا دوبليكيت كامل عندهم نفس الانترست. غندي سيليكسيوني الاصليه ونسيليكسيوني كامل دوك الكوبيز ونحاول وغادي
بلا ما نديرو ديليت نخليها نيت. واحد النقطه اخرى ملي نبقى نجيبو الانتريست وكنديرها ديما يعني في اي برودوي غادي نطلق هاد العمليه كنديرها كما قلنا. كما وريتكم قبيله كنا كنحطوا الانتريست الكبيره في اودينس انسايت كنجيبوا تحت منها انتريست اخرين ياك. هذه طريقه اخرى اللي كاينه اللي مزيانه وكتخدم حتى هي مزيان والانتريست ساهله هما السجستنس اللي كيعطوك فيسبوك هنا. دابا حنا درنا هذه هي عندنا في الاصل. ملي درنا دوبليكيت شنو غنمشي نديرو غنمشي نقلب على السجستنس وغادي يعطيني هاد السجستنس كاملين. بالنسبه للدراري اللي عندهم مع القوالب بالكودات وهذا راه كاين نقيله شي طريقه اللي كتجي ما عرفتش كيفاش كنوضيها لي واحد الدري كتولي ممكن انك تكوبي هذوك كتكوبي هاد الانتريست كاملين غير تكوبيهم وتحطهم في شي فيشي اكسل. ما عرفتش كيفاش كندير لها هنا. انا اش كندير سجستنس وكنمشي كنقلب على اي هادو كاملين نبقى نسيليكسيونهم اي حاجه بعدا باش غادي نبدا باي حاجه عندها سميه عندها علاقه بالنيتش ديالي وباينه غير من السميه. بحال مثلا اوت دور لايف لا ما خصناش اوت دور لايف. خصنا كما قلنا شي حاجه عندها علاقه بالنيت بالفيشين. مثلا هذه سبورت فيشين ماغازين يعني عندها علاقه نيت بالفيشين نسيليكسيونيها. امريكان انجل ماغازين فيشينغ لايف هذه يس. Gone fishing go fishing modern fishing magazine I love fishing. يعني شتي هادو كاملين ما كانوش طلعوا لنا ممكن انهم ما يكونوش يطلعوا لينا كاع في اودينس انسايت وهما لقيناهم هنايا. هادو كاملين غادي يكونوا very interested لاننا خصنا نتارجيتيهم. total sea fishing magazine American Angel magazine. هادو مشكوك في امرهم اللي ما عرفناهمش واش فعلا فعلا ديال الفيشينغ ولا لا. شنو كتبقى دير هو انك كتاخذ السميه ديالهم تسيليكسيونيهم كتكيليها تسيليكسيوني كيولي عندك هنا وكتمشي وكتقلب على فيسبوك تشوف واش هو عنده شي حاجه عندها علاقه بالنيتش ديالنا نيت ولا ماشي علاقه بالنيت. بول فيشينغ ماغازين فيشينغ ماغازينز اوت دور لايف لا كايك فيشينغ ماغازين fishing bay Florida fishing line fishing tackle fishing rod fishing hook fishing reel fishing lure fishing net اللي كانت عندنا هنا fish trap الافراخ ديال الفيشين plug fishing fishing sinker fishing flows. يعني شوف شحال عطانا ديال الانترست ولا عندك ترضى. شوف دابا شحال غيكون عندنا هنا زرد الانترست. بطبيعة الحال ماشي كامل نخليهم هنا. دابا انا غير كنسيليكسيونيهم كاملين وفي الاخر غادي نشدهم وندير لهم هكا نهزهم وغادي نحطهم تحت هادي لان نقيسها تحت هادي نحيدو لنا التفرقات اللي قدامنا نورمالمون ممكن نحطهمش هنا في ايفر نوت كيتحطوا لي هكا. غنمشي نديرهم في شي تكست باش كندير كنترول اف وكنحاول نمسح هاد الاسباس كاملين اللي طالعين باش يبقى يطلع لي داكشي باش ننظم داكشي وصافي ومن بعد صافي كنمشي كنبقى نشد هكا في الاولى صافي. ملي سيليكسيونيتهم كاملين دابا غير كنمحي ونمشي نشد الاولى هذه هي الانتريست الام نمحيوها ندوبلا فيش هوك. غادي نمشي نقلب عليها ونشوفها واش فعلا شي انتريست شي باج اللي محركه فيها الانجيجمنت وماشي ما تكونش شي انتريست اللي برود بزاف وما فيها يعني ما فيهاش الناس متفاعلين وهذا. لا كانت مزيانه وفيها تفاعل وبان لي باج وكيبوستو في الباج كيتبوستاو كاين لي كومونتير وكاين لايكس وهذا صافي كنجي كنديرها هنا فيشين هوك. هي عطاتني هنا كنشوف الاودينس سايز 1,900,000 كبيره بزاف بحق هانيه نتيستيها كبيره بزاف مزيان. ماشي كبيره بزاف هي هذيك 2 مليون تقريبا صافا بيس ما يكونش فايس هذيك 3 مليون ولا شي حاجه. مثلا ملي كيكونوا كبارين هكا انا شنو كندير ملي كيكون كبر من المليون فيها مليون وشي حاجه يعني فايته مليون ونص ما كنديرش لها غير ادسيت وحده. نورمالمون ديال الادسيت ديالها كنمشي
بحال هكا ندير ادفانسد. دابا ندير لكم ديك البوان. انا سميتها بسميتها ياك الادسيت، سميتها بسميتها وغادي نشدها وغادي ندير دوبليكيت جوج مرات باش يولوا عندي 3 الادسيت تارجيتيو هاد الانترست هادي لانها كبيره وما ما كافيش انني ندير لها غير ادسيت وحده ب $7.5 ولا $7 اللي تارجيتي هذوك جوج مليون الناس. واخا نخليها يومين هذوك $7 في النهار ما غاديش تجيب لي لو ماكسيموم بوسيبل باش نحكم على ديك الانترست واش وينينغ ولا ماشي وينينغ. صافي كندوز نيكست وكنجيب عاوتاني هادي نجيب نيكست ونحط نيكست ونحط عاوتاني نيكست عاوتاني غادي نمشي ونرجع عاوتاني لدوك الانترست الاخرين اللي لقيتهم. ما قلت لكم راه كنشد كنحاول نلقى لهم ماكسيموم د الانترست. ما كاينش حاجه تجيني، ما كاينش شي خلطه سحريه اللي غتخليني نتارجيتي هادي وما تارجيتيش هادي بما انهم بجوجهم في نفس النيتش. سو خصنا بجوجهم كيهضروا على النيتش، لا ماغازين لا براند لا صفحات عاديين لا محلات ديال شي برودوي. سو كنتارجيتيهم لو ماكسيموم بوسيبل باش كنحاول نلقى لو ماكسيموم بوسيبل ديال لي زانتيريس. صافي ملي عاوتاني كنعاود نفس الخدمه اللي درت مع هذه حطيتها وسيليكسيوني تمشي للفيش هوك غادي ندير لها دوبليكيت عاوتاني بزاف المرات. نجبد هنا فيش هوك هذا هكا عاوتاني غادي نمشي نجبد سجاسنس فهمتي فاش تشوف عطاونا بزاف ديال اي لاف فيشينغ فيشينغ سنايكر جو فيشينغ بلا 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 هادو ديجا كانوا بالنا من قبيله. ولكن غادي تلقى د فيشينغ لايف شي لعيبات بحال هكا وغتلقى انترست بزاف جداد. المهم هذه هي الخدمه اللي كندير يعني بوحده. دابا انا كنشير وكنحاول نختار داكشي من الطرف. كتختار بطبيعه الحال كنحيد وكنحيو داك اللي كانت نختار صامارش. انا كنحاول نجرب باش ما نزيدش ندير لكم وقت. الفكره راه وصلات يعني ما كاينش شي خلطه سحريه ولا شي سر اللي غادي يخليني نقول نتارجيتي هذه وما نتارجيتش هذه. من بعد ما كنعمرهم كامل بلي انترست في كل ادسيت ياك كندير اديت كندير ادفانسد اوبشنز باش ندير لهم كاملين ايديت. يا اما كدير مانوال ولا كدير كرييت نيم فروم اكزيستين انفو كتجي كدير هنايا كتاخذ الميتريكس يا اما من كومباني من ادسيت يا اما كوستوماتيكس. وكتجي انا كنختار كتجي الادسيت وكنحط كوستوم اودينس. كنختار كوستوم اودينس وكنختار الانترست غادي انا مختارهم هنا. كنجي الادسيت كنختار انترست كوستوم اودينس. ملي كنديرها الا كان ديك الادسيت متارجيتي انترست كتولي في السميه تما انترست. كنتارجيتي كوستوم اودينس كتولي تما في السميه كنتحط السميه ديال الكوستوم. كنديرو رينيم وهانتوما اوتوماتيكمون كتشوفوا باللي راه التارجيتا داك ولات السميه هي السميه ديال داك الانترست اللي درنا. الفيديو ولا شويه طويل ما صبروا معنا. هذا هو فيسبوك ادز. صافي هذه هي الفكره الخوت. في الاودينس انسايت راه ما كاينش كيما قلت لكم شي خلطه سحريه اللي غادي تقول لي خصك تارجيتي هذا وماشي هذا. انا قلت لكم عندك بيجي شويه محدود. غادي نبدا نحاول نفلتري دوك الانترست اللي لقيت كاملين ونخلق 100 200 نحاول نرتبهم وندخل لهم وحده ونلقى الانترست اللي فيهم بوستات كيتلاحوا مثلا مازال كيلوحوا بوستات جداد مثلا السيمانه الارمون بوست ونشوف التفاعل ونشوف الناس كيقولوا باش كنلقى يكون داك الانترست فعلا عنده علاقه بداك النيتش ديالنا بداك البرودوي ديالنا. كما قلت لكم كنحاول نتارجيتي مثلا دابا حنا هنا راه عندي 11 الانترست نورمالمون كندير 20 30 وفما فوق باش نقدر نتارجيتي كاتيجوري مختلفين. الكاتيجوري اللي كتشوفوهم هنا تكونوا لي كاتيجوري كما قلت لكم نعاود نقول لكم يا اما تكونوا براندز ماغازينز تكونوا دي سيت اللي كيبيعوا لي برودوي ولا تكونوا سيليبريتيز الناس اللي معروفين بحال
تكونوا الناس معروفين في داك النيتش كيعطيو نصائح وكيديروا فيديو وكيديروا ديزارتيكل، ولا تكونوا دي سيت مثلا بحال ديال الفيرال كيعطيو المعلومات. يعني حاول تلقى هنا وهنا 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 وهنا، وعلى الاقل تلقى واحد انا كنحاول نلقى المينيموم يكون عندي هو 10 ديال لي زانتيريس في كل كاتيجوري. وكون اكيد الا كان عندك برودوي جديد، برودوي ما محرقش في السوق وفعلا كيحل المشكل اللي دوك الناس وفعلا غادي يبغيو دوك الناس، كون اكيد من النهار الاول غادي يكون عندك السيلز. ما كايناش شي حاجه عبقريه من هادشي كامل، هو راه كيبان كما كتشوفوا راه داكشي ساهل. صافي هذا ما كان كنظن شرحنا الفيسبوك كيفاش تكري كومبين، كيفاش تطلق. كما قلت لكم كنطلق الكومبين دابا هي هذه، ندير لها ايديت، غنسميها هنا ان اف يعني كتعني نيوز فيد. الكومبين تارجيتينا بها نيوز فيد، ونشدها وندير لها دوبليكيت وان تايم وان كوبي، ونبدل هذه نيوز فيد وندير لها اي جي يعني انستغرام. هنا هي ولات اي جي انستغرام زعما. صافي كندخل هنا وكنبدل البليسمنت، ندير انستغرام فيدز وكنحيد الفيسبوك. صافي كتولي عندي هاد الكوبي هادي كتارجيتي الانستغرام. كندخل هنا كنتاكد انني سيليكسيوني الانستغرام قديم عندي، باش يلاه بديت اول ستور عندي في شوبيفاي في حياتي، في مره يلاه درتو كان سميتو purplestore.us. كنظن قديم، كنظن الدومين مازال عندي بسميتي، درتو بلا الضيفيه غادي يطلع لكم لانه .us ما كديرش فيه البريفاسي. هذا ما كان كنطلق جوج الكومبينز لانش. صافي كنتسنى نشوف واش البرودوي وينينغ ولا ماشي وينينغ. هذه الخطوه الاولى. الخطوه الثانيه هو من بعد ما كيجي الترافيك، من بعد كيجيو السيلز، من بعد ما كيجيو هذا كندوز للسكيلينغ فيه جوج ديال تو بارتس. كاين سكيلين اوت و سكيلين ان. سكيلين اللي ديال انك كتشد ديك الانتريس اللي خدامين لك كتزيد كتسكيليهم، يعني يا اما كتزيد لهم في البي جي، يا اما كدوبليكيتيهم، ويا اما يا اما كدير لهم كتزيد لهم في البي جي، يا اما كدوبليكيتيهم ولا كديرهم بجوج دقه واحده. هاد العمليات بجوج كديرهم في مره واحده. وكاين سكيلين الاخر هو اللي ضروري هو الريتارغيتين، بعدا كيتسمى حتى هو داخل، نقدروا نسميوه حتى هو سكيلين، داخل حتى هو في سكيلين. خصنا نديرو ضروري كدير ريتارغيتين. بعد ما كنطلق هادو غدا في الصباح ولا اليوم كاع نقدر نطلق الريتارغيتين. اللي بان لي الترافيك جاي مزيان خصني نطلق الريتارغيتين في اقرب وقت ممكن. كاين الناس يبقاو يدخلوا يخرجوا يشوفوا البرودوي يخرجوا، خصني نولي يبان لهم الاد كوبي اخرى، ندير لهم ريتارغيتين بواحد الاد كوبي اخرى بفيديو اخر بكتبه اخرى باش نحاول نقنعهم اكثر. ربما ما تقنعوش، ربما يكون يدخي طالع لهم في ديك الريتارغيتين. كندير لهم شي كندير لهم شي كوبون كود، ولا كنتي كتبي لي كتفاكتوري عليهم شيبين مثلا، تقول لهم راه فري شيبين لا شتيهم دخلوا حتى للشيك اوت بيج وخرجوا، يعني كتقول باللي راه الشيبين اللي زايد لهم كتعطيهم مثلا فري شيبين ولا شي كوبون مثلا شي كوبون تقول لهم باللي مثلا 10% ولا 5% باش كتشجعهم الا كان جاهم ثمن غالي. ومن الحوايج وحاجه اخرى كاين الريتارغيتين وكاين اللوكاليكس مهمين جدا. اللوكاليكس خصك تحاول ديرهم كاملين من 0 حتى ل 10، 0 ل 1 1 2 2 3 حتى ل 10. كدير اللوكاليكس ديالهم ديال اي افري كوستم اودينس ممكن تكرييه كدير له بعدا ريتارغيتين الكوستم اودينسز كامل اللي كرييتيهم، كدير لهم ريتارغيتين كتكري منهم لوكاليكس وحاول تطلق الماكسيموم بوسيبل. عندك بيدجي محدود وما قادرش تطلق اللوكاليكس كاملين، لانه اللوكاليكس كاملين بزاف ياك تخاف. لوكاليكس كاملين بزاف، الا جيت تطلقهم كاملين تنقطع حتى شي 500 ادسيت وانت ما عندكش بيدجي. سو كتبدا بالمهم، كنصحكم تبداو بالبيرتشيس لوكاليك ديال الناس اللي شراو، واللوكاليك ديال الفيديو كونتنت خدامين مزيان، لوكاليك الاد تو كارت حتى هما خدامين مزيان. هادشي كامل غادي نشرحو لكم في فيديو اخر ديجا مسجل. دابا التسجيل هذا اللي درت كامل ودابا راه كان ديجا تسجل وضاع عليا، عاود سجلت منه
وعاود تقريبا عاود سجلت الفيديو كامل، وبقات لي باقا لي واحد البارتي ديال السكايلين راني راه غادي نزيدها مور هاد الفيديو هذا نلصقها ونطلق لكم. صافي هذا ما كان. الا بقات ناقصه شي حاجه راه غادي نزيدها مور الفيديو هذا اللي غادي نطلق، نمشي نتفرج اذا نسيت بالضبط شنو قلت فيه، غادي نعاود نزيدو نعاود نتفرج فيه، ولا كان ناقصه شي حاجه راه غادي نزيدو. صافي هذا ما كان كخلاصه الفيديو كامل. بالنسبه للتارجيتين ماشي شي حاجه اللي خارقه للعاده، وما كاينش شي خلطه السحريه اللي غتخليني نتارجيتي انتريس وما نتارجيتيش انتريس اخرى. سولوا اي واحد غادي يقول لكم. والفيديو هذا نيت غادي يتفرجوا فيه الناس ادفانس والناس اللي كيديروا البيج نمبرز، وكنتمنى منهم الا كنت غلطت في شي حاجه يقولوها لي في الكومونتير. كتارجيتي لو ماكسيموم بوسيبل اللي تقدر تارجيتيه باش تكون عندك الفرصه اكثر انك تطيح في الوينينغ انتريست. ما تارجيتيش لي الله يرحم الوالدين 4 5 10 انتريست وتجي تسولني ما غاديش نجاوبك، لانه درتي داكشي اللي قلت لك ما ديرش، فهمتي، لانه غتطيح في الغالب داكشي اللي ما خدامش صراحه انت عرفتي تجاوب بلا ما تجي تسول. اوكي. حاجه ثانيه هو ملي كنطلقوا هذا ضروري من الاحسن دير كومبين ديال الانستغرام بوحديتها وديال الفيسبوك بوحديتها يكون احسن ومزيان. بالنسبه للسكين اللي هضرنا عليهم واتسك ضروري دير ريتارجيتين، دير كومبينز اخرين ديال لوكاليكس. بالنسبه للوكاليكس كدير غير كومبين وحده سميها بحال هكا يو اس ويب سايت كونفرشن سلاش لوكاليكس نيوز فيد ياك. وديك الكومبين دير فيها كاع الادسيس ديال لوكاليكس اللي غادي تارجيتي، مختلف لوكاليكس اللي باغي دير، يا اما ديال البيرشيز وفيو كونتنت والاتوكارت وريتش تشيك اوت، هما هادو اللي تبدا بهم. وملي كنقولوا غادي نهضروا على ملي كنقولوا لوكاليكس كنقولوا هما راه اللي كيعرف لوكاليكس راه هما كبارين، يعني كنهضروا على لوكاليك وحده من بصفر لواحد كيكون فيها شي 2 مليون والصرف، مثلا كنتي كتخدم في ميريكان 2 مليون والصرف مليون وكيكونوا كبارين. يعني في لوكاليكس نفس البلان اللي هضرت لكم في ديك الانتريست اللي قلت لكم كبيره فيها مليون و900، يعني ندير 3 ادسيت تارجيتين غير ديك الانتريست. في لوكاليكس كذلك كاملين بهم ملي كنكرييهم، طريقه الانشاء ديالهم كنكري بحال اللي درت في الادسيت. كنظن هادشي راه شرحته في الفيديو، انا لحقاش درتو دابا 4 ايام هادي ولا 5 ايام، ناسي شنو فيه بالضبط. غادي نزيدو غادي تلقاو الهضره كتعاود. صافي ملي كنكريو بنفس الطريقه اللي كرينا بها هنا، عندنا 10 لوكاليكس ندير 10 الادسيت، كل ادسيت فيها لوكاليك وغادي ندير دوبليكيت. وي فعلا تفكرت فعلا شرحت هادشي. ها هو هنا create all custom audiences view content add to cart initiate checkout. هما لي زيتاب اللي درت فيهم اليوم في الفيديو اللي جاي. تلقاو هادشي كامل كيتعاود. كان في الاول خطوه كنديروها هي create all custom audiences view content add to cart initiate checkout. هادشي كامل غتلقاوه في الفيديو اللي جاي. ريتارجيت all custom audiences خصنا نديرهم ريتارجيتين، وملي كنديرهم ريتارجيتين ما ديرش ليا وان اد سيت كتارجيتي بها كاستم اودينس، ياك خصك دير على الاقل 3 4 الادسيت كيتارجيتيهم. مثلا دابا دوك الفيديو كونتنت درتي لهم واحد كاستم اودينس ديرهم ريتارجيتين، ما ديرهمش ادسيت وحده. تقدر تكون البروسيس ديالها غاليه، تقدر كاع ما تخدم. من الاحسن دير 3 4 ديال الكوبيز فهمتي، ديرها ودير دوبليكيت 3 المرات ولا 4 المرات ولا 5 المرات، شحال ما تولت لي سخك الله. كل ما درتي كوبيز اكثر كل ما تطلع لنا بزاف وكتلقى منهم ادسيت اللي خدامين اكثر كيخدم مزيان بي سي كيكون هابط، وكتقتل هذوك اللي ما خدامينش. هذه باش تلونسي في الاول. في ثاني ايتاب كتكريت 10 لوكاليكس فور افري كوستم اودينس. الكوستم اودينسز كاملين كتكري لهم اللوكاليكس ديالهم من 0 حتى 10، يعني 10 لوكاليكس. كدير ملي تكون كتكري كدير ادفانس كتختار كتكريهم كاملين من 0 حتى 10. وكتكري الادس لديك اللوكاليكس كما قلنا كدير كومبين فيها 10 ديال الادسيت ياك، وكدير مثلا هذوك 10 اللوكاليكس مثلا ديال الناس اللي شراو من عندك ولا ديال فيو كونتنت. ملي كتساليهم كدير لها دوبليكيت 3 4 المرات يوليو عندك شي 4 ولا 5 ديال الادسيت على كل لوكاليك ياك، وكتطلق وكتعاود ثاني هاد العمليه كديرها مع اللوكاليكس الاخرين فيو كونتنت والاد تو كارت وريتش تشيك اوت. كنظن الفكره هنا وضحات.
وهادشي كامل اللي مازال تشوفوه معايا في كومبين اللي غادي نوريكم جايه. هذا مكان لي بوين اللي تفكرت قبيله سجلتهم عندي هنا. عندك جوج لي بوين بالنسبه للناس اللي خدامين وكيجيو من بيرتشيس تيسخفت. الناس اللي خدامين وكاين فهمتي دايره القضيه دايره الحركه وكيجيو من بيرتشيس، كنصحهم ديما كيجيبوا ستاج وخدامين، كاين نمبرز خدامين القضيه عندهم خدامه وعندهم شي وينينغ برودكت. كاين واحد العمليه واحد دو بوين خصكم تجربوا، واحد البوين خصكم تيستيوها مره هي ديما قد تيستي النيو اد اكونت. مثلا خدام بواحد الاد اكونت، مثلا دابا حنا خدام بهذا الاد اكونت هذا، غيكون خدام لي داكشي مزيان. مثلا كوست بير بيرتشيس تكون عندي 4 5 واحد اكس مثلا دولار. شنو غادي ندير؟ غنمشي لاد اكونت اخرين، غادي نكوبي الكومبيز كاملين اللي عندي هنا وغادي نمشي نطلقهم في ديك الاد اكونت. الطريقه طريقه سهله، راه غاديش تحتاج تضرب تماره تمشي لهذا اكونت الاخر وتكري داكشي من زيرو. كتسيليكسيوني الكومبينز اللي بغيتي تولي تمشي تيستيهم في هذا اكونت اخرين، وكتسيليكسيوني اكسبورت امبورت وكدير اكسبورت سيليكتد مثلا داكشي اللي سيليكسيونيتيه، وكتمشي هاد اكونت وكدير له امبورت. هاد العمليه كتحتاج واحد دي زيتاب ساهلين ماشي شي حاجه. غتمشيو ديروا سيرش اكسبورت امبورت كومبينز ان اد اكونت، تلقاكم واحد باج وحده ساهله بسيطه بيضاء فيها داكشي خطوات صغارين 5 دقائق تكون ما كان 2 دقائق تقرا داكشي وتفهم كيفاش دير البلان هذا. غتكوبي داكشي كامل كومبينز عندك في اد اكونت اخر وتطلق ياك، وتيستي بيكسل جديد، بيكسل ديال اد اكونت اخر ماشي بنفس البيكسل. ممكن تيستي بيكسل هذا نيت كدير له شير مع الاد اكونت الاخر وتخدم له وتقدر تجيب بيرشيس رخيصه بزاف تيستي به هو نفس البيكسل في اد اكونت نيت. هذه تجارب درتها انا والدراري صحابي. وممكن تيستي من الاحسن تيستي عاوتاني تعاود تيستي بالبيكسل الجديد اد اكونت هذاك نيت جديد وبيكسل جديد، يعني تدير لهذيك الكومبين دوبليكيت وتيستي بيكسل جديد. تيستينا هاد الامور هذه علاش قلتها لانه مؤخرا تيستيتها انا وشي دراري صحابي. كتكون عندنا البيرتشيس في الاد اكونت الاولاني الاصلي اللي خدمنا به، كتكون عندنا البيرتشيس واصله مثلا 8 دولار 10 دولار. ملي تيستينا الجديد الاد اكونت جديد يا اما بنفس البيكسل يا اما بيكسل جديد، الكوست بير بيرتشيس ولات 2 3 4. داكشي فهمتي، داكشي كامل المعادله كامله تقلبات. المهم هذا مكان غادي نلصق لكم فيديو الاخر غنحاول نتفرج فيه، الا ناقصه شي حاجه راه غادي نزيدها. باقي شي سؤال كما قلت لكم راه قلت لكم الطريقه كيفاش طرحوا السؤال تحت. اللي عنده شي سؤال يبدا بكويستشن دو بوين يرجع ستار يكتب السؤال ديالو. الا كانوا شي اسئله نيت انتريست كاين احتمال انني نزيد شي فيديو هكا صغير ديال 20 دقيقه ماكسيموم باش تكون اجابه للاسئله هكا 1 2 3 هكا باش ما نضيعش فيه الوقت اكثر. ولا من بعد الا كانت الامور عندي مزيانه وكان عندي الوقت نقدر ندير لكم شي لايف. هذا مكان وندوزو الفيديو الاخر.